شي منفساونت مالسي كمزي قال ايكونن مالس كم بافكات سبكو كمزي الكاتزارو زي كونسي زنبر هيوتي كرسنا ما زنبر هيوتي كمزي لاسي حنتو قالوا مالا الى بيليبيا كمصن كلا حدغاغاتي هو اجانا خا ناس بزيا خنا تخون ديلو ساسي كاغدان كازر كمرعدلي هيلي بخلت اجر خنا خلنا كو خني سب زمار نحرمار على خوينو حدث بخلت اجر نخد خلو زمارن الله سبعين سبيتين كل يوم يدين اجرن هاليوم كل يوم بأجرام يخدو كل يوم زدلي ونجار بعلن دعوة خلو بأبو قشي باسليوس أبونا كابنروي كبيت كريستيان دبر يسوس نستمع يهزاناتن عديتاتن إلهم 181 حدا 155 يبزحنا له أتاو خنقبرينا نزوم هزانات بسونكم مالتي عملت حمشة 100 سبسكرايبر نحرا خوينو 10,000 بري خونا له مالتي نحرا شح خوينو هاني 10,000 بري كوم لابله نايب حق مالتي دس ندابلنا نحب زمينا مالتي كنت بزلمونو ابوتم بمحاسي انا لما نقول لهم الله እቲ ጽቡቕ ነገር ኣብ ደጋ ኣይኮነን ብርኻት ኩልኩም ሰብና ዘለኹም ጽቡቕ ነገር ኣብ ደጋ ይኮን ካን ትረኽቦ ድሮ እቲ ጽቡቕ ነገር ሳውሽ ሓትቆሚተልካ እግዚአብሔር ሲ ህይወና ይጸጋ ኩሉ ግዜ መሰረት ናይ ሓደ ገዛ ዘይጥዑን ተዳ ኮይኑ ኣብ ህይወትካ ንዝሃነጽ ንዝበጽሕካ ብጻሕ ከምቲ ጎይታ ዝወለ ሰብ ሲኒ ብዘላ ዓለም ረቢሑ ነፍሱን ተጥፈስ እንታይ ዓብሰሉ ጽሑፍ ይሞ ኣጅኹም ካ ተስፋ ይተቆረጹ ብለ ኣብ ህይወትና ንሓልፉ ኩሉ ነገራት እሱ መወዳእታ ማለት ኣይኮነን ብርቱዕ ክትከውን ኣብዚ ዓለም እዚ ንዓለም ስዒርካ ክትነብር ኣብ ዓለም ድማ እቲ ዝግባእካ ሰብ ኮይንካ ክትነብር ዕውት ኮይንካ ንኣምላኽ ኮይንካ ክትነብር እንተ ኮይንካስ ኣብቲ ብርቱዕ ኣምላኽ ምፅጋዕ ዓብ ምውካል የልየና ሰላም ንዓኹም ይኹን ተኸታተልቲ ባና ሚድያ ከመይ ትኾኑ ምሳኹም ዘለኹ ፊልማዊቴ ሎማዓንትኻ ከምቲ ልሙድ ሓደ ጋሻ ሒዝነልኩም መፂና ኣለና ናይ ሎማዓንቲ ጋሻና ዝኾኑ ኣቦ ቀሺ ዋሲሎስ እዮም ኣቦ ቀሺ ዋሲሎስ ዕድመ ኣኽቢርኩም ስለዝመፃኹም ካብ ልቢ ኣዘየ መስግነኩም أزمانكم مسلكم ولكم خيركم تطوعكم الله مسكنون الله ما يبارككم آمين يعني الله لومي عديمكم ذلهو كان فقد أملاخ كبهم بزح كان مهارن كن وسدن نخيلنا إلى أنا هاني بأكل سلزريكم كله تتجبروا نجارات الزيو سلزجرمني كمية يوم يمزج جبروا إلى سلز حسب نخلتنا لهم عند خطعلو لناهم كلمي نافتي قال حتوتاتي مسكاريجن نقال خاب قربتهم بزعبهم أبزحتكم تعملومني أبو قشي أبو قلقلوتهم وفي كجبر بحالي أبو حدارم يخون مسكالو السبات كان عنا زلوم تسفى زي قرطو بأمنة زعيون ززرون صورنا كالوت زسكومن بأمنة زحجزون نتز الزاربوه يقبرون ينبرون برأن ننوح زعيو ويزسرحو نتم بزعبهم حماق ززاربو بصولت زدقفو من بزعبا كالوت صبق زحسبون بأزيو زدنق نجر فقران كقلصو كم زخؤلون أزيوم تحت بزعبا كبر أملاخ مبر بزعبا كبرهم زي حاسبو نسبات بكل مداي كحجز بحاليهم ازي قالت خابتي كواخوم زملويم حق زاروا قالات نركبن بزعباهم كنزارا وين اهون كنغلط اسك ابو قشي واسيلوس قرب دحر بايتهم من يوم بزعبا نكنت قعزهم نايديقنا زنبره قرب اسك علولنا قدم نسي خلص بالك يبقى حق زاروا عايز نكتن يكونن مايسي املاخ خبرون انتم كم زولو خي انا بينكم نمخان دا يتعر يدلي نعم خدمنا اللي مننبر كان زي أخبيرهم لي الله وزغني الله يخبرهم قلنا كل ذلك زي ناي قلقلت بعزو الملكات أبي زعدي تمسلكم ويلكمنا بزعد متاوي كلام فشان عسد خلتن أبسوا وليل نيري أو نفلو ماغزي 4 ونجيل أو يامبي ونجيل ماتيوس ماركوس لوكاس يوحنس مالتي يقول نيركم شوي نوركم أين وركن الحقيقة بستند على خونة يكون راشي جن أو حدا مزامران نيرو مكيل زبال أبي من الفرايم صحك بس أو نيرو قلت له حوات كأو نيرو مسح ما تيجي من بس أو نسي نيروني أو خبز عبا كبز عبا هلا وسيم مرة كم مرة مجميل الحبشة مالتي
ኣብቲ ደገ እቶም ተሓሩ ስለ ዝኾነ ብዛዕባ ኣብቲ ደገ ሓሙሽተ ተምስ ገለ ነቲ ዘሎ ልች እናረኣኻ ነቲ ዝተፈጥሮ ገለ እናረኣኻስ ነሳ ኣለኹ እንታይ ገይረስኪ እንዳብልኩ ብዛዕባ ነፍሰይሲ ማጎት ነይሩ ሓበሻ ማለት እዩ ንፈልማ ግዜ እተን 4 ወንጌላን ኣብኡ ኣንቢበ እየን ብሓንቲ ተረዳኒ ከዳ ዘፍሓን ጥቅስታት ነይሩ ማለት እዩ ኣብ ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 24 ዘሎሲ ወይ ለኸን መጥወቲ ወይ ለኸን ጠናሳት ገለ እንዳሉ ዘረባሉ ሕጂ ኣብቲ ግዜቲ ኣደይ ተጥቡ ነይራ ሓፍተይ ካጥናስ ነይራ ሕጂ ተንቃልካ መጥወትን ጠናሳትን እዩ ዝብል ኣደይን ሓፍተይን ብዛዕባ ብጣዕሚ ሻቕ ነይረ ማለት እዩ ማለት እቲ ቃል ኣምላኽ ደረባ ከም ዘሎ ወሲድካዮ እቲ ዝገልፀልካ እንተዘይረኺብካስ ኣይርዳእካን ሓሳብ ማለት እዩ ግን መንፈሳዊ ህይወት ኣብኡ እየ ንኣምላኽ ዝያዳ ክመራመር ጀሚረ ኣብቲ ቦታ ናብ በረኻ ዝወፅኡ ከለዉ ሓደ ክልተ ሰሙን ገለ ኣብ ወፂና ድማ እቲ በረኻ ንባዕሉ ምስቲ እምናን ዘሎ ኣእማን ምስቲ ተፈጥሮ ገለ ክትሪኦ ከለካ ሕቶ እዩ ዝፈጥረልካ ንበይነይ ኮይነ ኣብኡ በቃ መን እዩ ኣምላኽ መን እዩ ግለፀለይ ገለ ነበርኩስ ይመራመር ክሳብ ይበኪ ክሳብ ክንዱ ዝበፅሕ ነይሩ ማለት እዩ ሕዚ አንተ ተመሊሰስ ናብ ገዳም በቃ ኣትለኒ ትኸይደ ኣብዚ ዓለም እንታይ እዩ ገሌለስ ኣፍጅ ካብ ፍልጦ ይኮነን ፍልጦ ይነበረንን ግን በቃ ጃስ ግን ውሽጣዊ ቀናኣትን ውሽጣዊ ሓቀናን እዩ እትኸውን ዘግበረኒ ነይሩ ዝኾነ ሰባ ኣብ ዓዲ ምስ ተመልስኩ ከም ዝገብር እየ ሓሲበ ተመሊሰ ዓዲ ምስ ክድካ ኣሎ ስድራና ዕብየምኻ ከም ውላድ ገለገለ እዚ ድማ ዕብየም ንስንዖም ከይሓገዝኩ ስክሪሓ መቃ وخيل ما جندق نعم حق زنك نزعمتها تمو احنا شعو خمدي لها ابتيلون نقدم تملس شعو حبي ربا كومي لحسي تمرت خنجمرنا بلا سمرا حدا عارفين يلو بقى يخيل الله غير مسدن ديك وعندنا فنك ان تختار هذا خيل انا عليه شعو كانت وسينا خيل معي وسينا انا بتوبيا أو معسكر كلكم أبتي منفساو هيوت بتخسان قلي ملالس أبتي مزامران في الموضوع زري بأكاد الأخو من دس بلنا نيرو ومزي عتي بقى حسكوا قلنتي منفساوي كناي قلن وش تأسي نيرني مالتي كم دابلكو مسينا أبتي في مسد السودان السودان كله حن مزح كذا بكون عند عرسة ذكران هيجي I think إن فلني كشي بتأثير هيكون صحيح تبغى رايز كورن جن قلب زعم كذا ونقراسي أو أبصران كحسب جميلها يوم زقتني قال فتاتني أو كله زقتني فتن قال صحفات أبصرها شعور نخيط هيك صار أنا بعلق حتى يتفتح لك حسيت شو عت معتنا جينا حنا بصها نوحي جيرنا مالتي تسميني رو ما يقول خلق حبشة ما يقول تم سايد نورو تابع نيرو زي اسكي تقدمي حمو قطمي خاص قلب نيرو ما بس حبي يعرفوا مش صحكم صح نيرو قنا يجوز ولا تذكر لو ما يذكرون تقول او بو بنا حلفنا ابي اللي بيخلقوا الله سلام تاتي نسين عم خير كسب غير خقول بلاي زبلتي هاق ناس استيلا ونسي علو نيرو أبز عاد مسئة تشحن ستحمشنا بخلابي روبلان دينيري أبي أمطار برهانز بهالحاونا له أنا أبز خلابي زلوا أبز عادي زلوا سنسي زلوا أفتكامتي اللي أكون أنا برنان كان أنا برنان جن أنا نسند حاجة جزنا نسأل اليوم نمهر صحفتي سبعنا سبكة صحيفنا نمهر قرخمنا سو سعودي أكون أكونكم زلوا أكونكم الحالي نوركم أو خاب غش سلطان في الفيلم هذا الخوكون كشين سوي العدي شعور صبت مخيرة مني حلو منسي منفسها وتمرتن أبز عالم زد ما تنبس اللها سلز اللها إذا أبز عالم زلوا تمرت كلتيو مع رجركا ودي ثمهار إحنا سلذي ثمهار ناسي تريال لنا تبي تخنتنا تبي تكسينا ستريال لها لازم تمرتي عجخاي تحمق اليوم صبوا تصفى سلزها مثل تصفوني أتابعني ولا ولا عام أمريكايو عابي أمريكايو من السيم أمريكاي كذا ما هذا اللي خاص كل وقت ما حد غيرها اليوم ما يدي
أجي بزي مخرزون طبق نعرف يوتي بزح السنين ما ستيل ولا سكاف جيت تقام الدنيا ما يتي كابزي كامبي كم ذول خي تي من هذا قناة استيلا مش إسلام نبرة يوم كلام نخسم مع شيء وسكتات يسمى قال لنا دانور كنير وزن نرز مسكر كويكن مسح قدس كوفي لهم مهارك خلال إلى مسح قدس كاب في الله حدش كلام ما يتي كاب يهون أماتيس جميرة كساب رأي يهون زلوا زم بيشوف يوسف بهالو حدا جبس أو باباز فوتو نتمسح قدس قصة بتقصين لا جبروا كومنتار هي بملو ما يتي يعني إنجيش بزون فعلكم كون قلنا إنجيش مسح جزية نتبني مسح جزية عبر سكريتين كان جاكر جنت إليه سوم كزارو خلو تقص زنبوبا ينببا بإنجليش زغرينيا دما ينببا قمنا غرفة بحادثة بحربون نتحدش كان بالمسحفتي كوفي ليه بخم تماهير مايتي 4 عام ذاكر أبدي نوز كلهم ما عرفت كنت سلسلة كل سمع أخو مسحفت دانببكو أبدي على عن تغيير نيرة بميدا تقنس لنا بس مفسو مايتي أشي فيديوكو نقال زي بس مسرتي غير أبلاي زي أب فيسبوك أبلاي تنتهي بهذا دالية أدي ليه فيسبوك مالك ما هاتو تقدر تحفظ صحيح ما لا تمسح ما خمستيش أخبو يعني هي أبتجي تخاف تشان صحيح مثلا زي أبتجي تخاف أثناء سنة بزح تسجل لزلو بزح تسجل حساب زلو جابت كومنت نبي تمسب صحفة نبي خبيه أمتي مصحف زي غيرنا وركو تم تحاسبون حسابات زهوب زنوب سبات سون كلا لون جميرة مسحفتي تميج خلنا نقول جميرة مالتي جينا بوتات تشرت فازر زبالو بوتات مسحفتهم لو قدام يكسر هم شكل زي ما بوتات على بوتات نيرابتي كرنج زي جينا مسحفتي كروبو كإلى مال جوزنا كله لا تحطوا فترة لينا تو أبنا تو مريفنس لا تعرفوا لا راقوا بخمزتي ولا حدا غيكون خلاص كان الجيران تمفز هيور تبقي سي بمرحنة أملاح يمهر لي رملتي صارت هي نبرد كلام ده عندك أبي هاسونجل أنا سي من قدن حق هيوتي نهيل هجي أتعمري كنا وتقول لهم قويت أنا صار من قديها صار حقيها صار هيوتيها أنا خا زمان قد زي أخلط أدللي زي وزيا كنا برايد اللي إذا هي وزي أختلوني دللي لازم قويت أرد عني زيادة ثلاثين لا تي أولي بابلون كوفلي سقيلي سمعوا جزء خرج كل خبره نايب أول اسم الأثاث بتعمل جسد لني تي نكورسوس اللغة إيه أو زيارة مستنيين أجي بزي 5 دقائق بركو أنتم في سايوات ندعوا أخو زابير تسأقون درج فني بس أبزي خا كرسوعهم زي كل بزي حاول كتير ما زجوروا قالوا على بقشين أثناء نتيجي حتى فيسبوك ناتو فكروا نسحب نيرو أنا فتش عن استعمشين أعتقد الخبزي سرعة تنقل ما يفي سونجن كنمو وندم مسحات ندحت مليسنات ندحت مليسن الصحفتاتهم كم بجميل ما تجي يرد أننا نبرم قديم سبع إسكنيك إيش خلص 5 دقائق قد حراين ده سيدا مهار لا جوركو كم زي كابو من سبزح كنا لك المهار كده ود مزمور زي تمرت كورسي ومن نروح حرك زي أرتي ملا بوي نتابع لهم نيرهم أبي وقت كرسي أنت هو حدا عسّت خلت لك مزامت سكتفري له ويتعسّت خلت مش بهوت نبي عسّت خلت لك مزامت عسّت إنه سيدوا أبي وقت كنت واحد كنزي سوات نبي حكته وسقط لكم بزح ديم هيرومنا جنزي حزيها سلسلة بعد كل شيء حاول ظاهرة ما يدي بزعنا يدي كنا نحسب كلنا إذا قال ما له حوات أجوبسي كذا زنور على الدوري كذا سبحانه كنا مهار لنا قال توهنا بخوم من حرنا تابعنا شعوب عشان ناس نادي كنا زلت مرتي كورس سرعة الحمد لله إلنا ما نديك عشان ناس هم سريع لنا أبونا مقاس مثلا يوم مكتشفين سشمنتن ورحسبت أبي يستقلوا أبو أنا كنت استغرب مالتي أربع جزيهم تقابلكم هو شو استغرب تقابلي وزوج لكم لو كي ممكن ولا أكتيفيتيشن بقى أملاخ كذا يبدي مالتي أتصل بحضر ميرانا يعني أبن رزني الأمنت فلما أفتح أندرياز بحالكم نيرة أو ما يمزمران بالتأخير من الشيء أحد ما بيس ميرانا مسكعسكو وميرانا منكمو ليكون يروح عليه ليكون ولا بهذا نفحه مسوخين نتحرك جزنات هذا بتقدر بنيرنا تي أنا بقول بهذا المعركة شو يتقبل معي
حاجة أب عدنا نحراري هم باش دياقون نخدكون ودي شو عت عمات أو سجاب 15 أو زلوا أيو تي لومود مالتيو صونجن تماهيركم فليتكم سجبسكم استرداكم يهم تي ديكونا معركة تقبلكم ماما حدا دياقون نخون سي ألو ديو كمزن كون ألو تقدمنا عدنا ديو قال قرباو وتي بلمدي زبر تي بعدنا تنشتو ولا ما قلتي حسب تبون دي تي ولا عسي كم نشتو بتكرسيان ودو خسيان كوينو أقل خسيان كوينو كعبي زول حقنا أيو تي حسب يتصلاني تي كلام له قل تي ممزين تلا أول يومتو رايح عند سبيتي بيتو صبير دم حدر أمن تقولوا زلوا نولي زهرة مالتي جيتي معك كان كلام له نسيو نحن عندك الحمد لله كيو أبتي حدنا ديكون زخون زي تمرع بهم مردا ونزلنا معي زي كاب زي مفلات زي بقص زي كينو كلام له قل كم يكون لنا ولا هذا سب تمرعوسي أب حدا رستفتنا تخون دقو أمن تقولوا زلوا قلنا بليز زار كلام له يزلوا خلاص كم يزار جسي تي تمامزن تاع كلام صحيح له ولا مثلا ولا ودون صحيح له بعد مسك عبد له اللي صراحه مش كاب صراحه مش يكون له كاريسان على خون له حبشه ما كم زي على علم زي في الله بساعات الزي مالك نزلنا علم كي تخينا ابعدنا متى عدنا ذلا قدي ديكنا هيبقى كانت يبقى مسزول ولد سي خيد انت لك اكيدني بركه كان جاب زياسي ام زي ما دخسنا بزح انا زي ما حبت نزلوا بزح ጊዜ ድማ او ተጠፊዓ ትምህርት ላንደቃ ግን ኣብዚ ሕጂ ዝውሎ ዘሎ መንእሰያት ይኾኑ ዓበይቲ ይኾኑ ኣነ ንዕኦም ክመርሖም ተደኺነ ብዘማ ይኩን ክመርሖም ትኽእል እትናቶም ሓሳባት ከም በለኒ كلمة محلفة لأن يتزل على كم تردي أنت دا احتواتهم كملس قلت ممز نقرات كردا زي كل كينه من سياس كثيرة والله هاي رزيان كان على من سياس زي بالله خينو لك أبيتهم أبيت أملاخ أنت دا بفقر أملاخن بفتقة بفقر أنت دا بزي كيلو إذا عبيت أجن يخون معي سوق بكسن كل قيامي عشان لما أصبح نقول حتى فلا معي هذا سي على يو تمزني تحت خلنا الناس كلام لاهم كانوا بنخينا جا نعزم لك جربنا حسابكم ايش طب ناي كانت كما سينير حمزه عربي زي نيرو قرم تنكتب لنا حلف دس بلان انا كانت كم زبطيو ابزي حبرت زلنا زخيانا كانت انا برونان حسربا نكا نخلت كرسي ل عمري انا برن مالسي كم زي كم تم زمرسنا يوم ست فلتي اخي وش سياس ديكون كبرت نعمينا احنا خبز كم مده حساب البيت نبر حساسين السيمان كنا مده ساعات قلنتي واز خدمات تقبل لك المدرسه زي قال زبل الحساب مثلا بوشي انا سخن مثلا الحوات قالت حساب كبروا مدحنسكي ويت انت دافع خوينو ويت ملكتها بالنسخنه دحرا كانت قبلكني زخن ملك حسابني إلى يصلي قدام حساب يعني رافع بوشي إذا بوشي سياسة أكيد نرنا أو أماسي ناس جزام زينها شو بزابير كا متجمع زابير هي أويو لسي كم زابي هو أملاخ ندرا روحك ترى لي خوين كا أملاخ ندرا طبيعي خيوسي زحاتت كاي حتى زمل سلكا نقرأ دم زمر حكا أملاخي كم زعفان تحسوا زول أملاخ راح يكون زي هذي شجرنا نسي لتنامنا أملاخنا بحق مثلا أميننا أيو زابير سناي سلزخنة نقراته بعد يقول سناي لازم بتعلي تيتي أخذ ساعات كنت مثلك أسكو مش مزخنة نقرأ بس أنا معي جيب خمسة أوكي ما قد حاني ليه كم انت ما تكون الجزخنة من الكتاب إني حطي نقيتاسي إنسان نقرأ إذا كنا زي أنا نوع حدث بقى يكون عايزي بزح نقرأتي بقى استرف إن أكون لو كنت قبل كم دي أكون كيني كمان أقول نسيس كيني أبتسيانسي تزد لا أقول بتقول لا يكون زول نخون جي جنكا حساب نسي عمتاتنا رئينها بنعمل خبيبتنا خابطان خلو حجي ويتا السخاء فقط كانت تراخو النقرات زي بعلخها حلفه بعلخها مرحلو ودعيو انت زي كيني جن بقى نسخة زي تخبر له
نعخ زي خبروا اللي هو تخونه جن خباي تحقق لي الله زيت ملكت هذا بس هنا تليفون درول ساعات كنت انا ليت زي رديت دي ساعات جيت نقاط اي حسب كون شعو جن تشجعت مخلو كنا كان قال لي مسراخو اما مستخدم زارو زم سنه كله ستة اساسي له مالتي اوكي بتحني لا اقول لك تتردين بخمو قبيلنا مالتي ماشي رجعتي نكرت ملكت انا بدي اكون ايكون كل كثير انا اقول استدخل يعني انا اقول استحق كل سنه يجي كنا تقبل لك خلينا تكون كمان كيف اللي بدي اكون انا اقول استساب في كريستيان حاجه غازنا دي اكون هون كم صحفت زنب صحفت سالم وزت مالتي ولا كلام تدخل لكن تي مزامران انا اقول استس نفكر دي اكون كهنا كافي تخيل بعيبو تي بس انزل لو كانت بيت غنزبها دي كنا تي كانت بس انا اقدر نزل عندي وحال كل حدا اب كله اب نعيب قلت ام نخزل لي ابتي انا قلت اجني انا نبالي اول ما قاسكم نخلو ابي شو دمس صاخسي وخلينا يوم مالتي دحر كنا وسيركم مالت ديو كانت ديو كنا ابي ايام يمشينا كنت ابي من مالتي اول ما قاريس ما هسنكا اول ما قاريس حقي زمالو تانا بسيان حقي نفع بهم صنعهم كابتي خسيان لذي تناينا قدادي كنا خسدالو تهايدو دي كنا في المطغبي راشعنا كنتكا كابي من مالتي إذا بعدين ديس تشحني ران همشتا ماشي صبو نقع حقسكم كمني كلتا ساموني خون ناي 3 عامات استمهاركم لو عودي بارنا بلاير متمريكم بارنا بلاير بانجلش سوشال إديكيتر كبهالي كال مسنرس درجة تمساسالي قربي في اللي زلوا بس قات أمني دقيمة نقول حقوسكم كلكم يفاتوا قرب تنكفى بالنيو نوعون كنحلف كمان يرد مرتي انتي تسمعكم ومدهم እግዚአብሔር ይመስገን መቼም እቲ ህምደልክሪ እቲ ምኽሪ ናይ በቕሺ ሰልጠነ ስቲል ምሰል ሓለዩ እቲ ትምህርቲ ዘልክሪ ተማሃሮ ትምህርቲ ኣይተቋርፅ ኣብዛ ትምህርቲ ኣይተቋርፅ ስለ ዝተባልኩ ኣምላኽሲ ሰናይ ቦቦታት ከገይሩ ምኽረካይ ማለት እዩ እንጀኾም ኢለ ትምህርቲ ኣብዛ ዓድኻ ዝመፅኣኒ ትምህርቲ ኣይቋረፅኩ ሓንቲ ዓመት ጥራሕ ኣይቋረፀ ትምህርቲ ሓንቲ ዓመት ከዓ أبز عدو سكعزكو خلاص فرح حنجيله فرح دينبر لما تناي حلسة فقر ويتري ودي بعدي على شعوتي فلسفة كوس خدهم ولا قالوا لني ناي فلسفة تمرجمير نير نكريستيان سان كنت ناي كنت سمون شو ده حراي أي أكاز إلى اتفاق سكول مستقبل نبز عدي كان كريستيان سان جاهزين نبز عدي نسمع ماله جيت أنا يدردني تم حيري أنا كرفت أو مصر كوسي نيره ده حراي شعوجن مهارلن دوس خولي بالإنجليز نايبرنا بلاير كا جميلة تمارتي أت نايبرنا بلاير أت قدام عمد أتربا بزح بدحني رويو تبدون دايو مرة بيز نبرن تاي نيرنا تاي نايلت سلسلة نبركو نيتي سرح سرح على شعوب كثري تمتخيل خيلة تجنبلي وزحك سيدك سنين بمزح جي تمرت ودي بعد ما تماهيره جزء مسيرك كسيارة تحرك مسرح كم يحسبينه لا ما تقول منيره مع سدها شعور مسيره نوعي أسلمتون كم شعور الناشون مثلا نورد مسيا تنايلت خسر حكي لهم كوينا معي شو معناته نصا تكون فكرة فتيو نوع نعان نقال عن ليدي بينا قلي فيه أبصراحة خيرك أنا بتحبونه يفكرني لازم هذا نايلت ساحة قاصر لنا نايلت برميشن وصير قلي فيه صراحة أتمرتي جميلة أنت عدون فلا ما أصلا نمرت نسقرب قرب أتقبلتون حق زي ما تكذب نبرناون نعازم شيء يكون نيرون دكنا خاب قوبيو وصيل أسكن دللي عبد الناس نتوقع عز قلا يتخدمه جوزح بدها ثاني رويت فلا ما قبل عدد ما قلنا نقال كذا كذا من خانيرو كذا إيش كله تدراري بس بزح تناسيني هو حدا أبقدام عملت كأن تأيو تتمرت سيستم 6 فوتو اختار لك كمان عم دخبركم أبزلوا حوات كم صوت يوم كلهم برخات يمين وفاعت يمين بتمرتون كمان على حركات لزخنو بعد ذلك يكون كبرت تي سيستم سي كبز قبل لك خمزيو قال لي لمسه تابعنا رمانتي شايبوت ولا نبوشي وتس كلهم حجي تي تقدمي عمد
كمزي بزح كيترداني يخيد يخبل يخيد هلا قدام سيستم نبره مالتي ذكرني تقدمتي فتره استفتنا فلما تريف እንደገና خلايكا تريف حجيتي يافيكا صيام تايو مستيز نبره وربناتي ورديبناتي سرا ነገር እትብለሲ ከምዚ አጽኒዕ ክሕዙ አይከአልኩን ያ ማለት ጉዚ ሃብኩማ طرح كاي حلف الحمد لله كوسكم غير يخيني اوكي ስለዚህ ጽቡቅ ህዝና አለን ሳሲት ያጽሐደላ ሳሲት መወዳት ገጽና አለን ይለሽው አጽኒዕ ሲርስኩኝ حلف ያ ማለት ይጅ ቀዳና ተሐለፍ ካለ ዓመት ግን ከም ወደገም ይብለኝ ሳሲ ዓመት ደገም ይብለኝ ሓንቲ ፈተና ተፈቲነ ጫዓክ حلف አለን ይለ خلاص ለዚ ሓስኳት ካለ ዓመትን ሳሲ ዓመትን ግን ፈተና መጽኸሎ ቁርባትና ይብጽ ብገረ ዳሽ ይሐልፍ ማለት ነው ወርኩ حلف يوم اتي ቋንቋ ብደሎ ይዛድ ፈጥ ያኺ نحنا በቃ አዲስ ለዚ ኮና ቋንቋም ብለ ከተዓጽብኒሃ ግን አይ ኣብዚ ከምስክሮ ዘልሲ ዝጠቀመኒ ቲሜላቅ አጻን አናተይ ፍሊ ዘለኒ ታዩ ቲቫርነ ፕሌየር ይኹን ናይ ሲከ ፕሌየር ይኹን ገለት ትምርት ታሪኽዮ መንፈሳዊ ናይ መንፈሳዊ በከመይኩም ዘለኩም ሲልኪ ከመይ ገርካን ሰባሲ ትሕግዘው ከመይ ገርካን ሰባሲ ኣብናቶም ኩነታት አቲኻ ትድግፎም እሲት ትምርት ማለት زغن عارف تغابنا غلط تمرتي كلام لاصي نزس انتهي ولا إلى زحت كم غير يزمر مرة نير معي أبتحتها مزغلو أوكي الجزابي هير زعباز نجارات زي انتهي بلنا جيتنا بقولس من ملقطات دي ولا قال كم يكون كم زلنا قال نتي حساب كابت قال عم لخوا سيده نتي عاوز له يترجمه معي كم غير يترجمه ما يجيكوا حزو إذا قال اللي يخون لنا معي إذا درام مزي قصدي ده تذكرس أوردنا حساب شخصيا جوري خير ما يجي بغمز سيستم ده جبركو يصنعني في تمرتي ملاخر ديني ملاخر دقيفني ودي ما يتم عبناء تسفاي وت مراتاون بلحق تزارق ولا خزرفا تمرتسي عدالي توهالي ميري كمرو كله شعو أنا عطوت تجيب زلني يجي شعو تمرتي تي أرستي ناكي متنازو سركو كابي ናይ ዳንኤል ዘለው መንስያት እዩ እጂ ተሓሳብ እንታይ እዩ መንነቶም ዝፈልጡ መንስያት ናብ ክነጾር ኣብናቱ ግዛት ክመሃር ደልይዎ ናብ ክነጾር ናይ ዓለም ምሳሌ እዩ ዓለም ናታ ዝኾነ ሲስተም ናይ መሃሃራ ሲስተም ኣለዋ እዞም መንስያት እዚኣቶም ግና ደቂ ኣምላኽ እዮም እቲ ክመርጾም ከሎ እንታይ መርጾም ኣሎ ካብ ህዝቢ እስራኤል ካብ ዓሌት ንጉስ ጨዋታት ህዝቢ ዝኾኑ መንስያት ሓሪኻ ምጽኢልዎ ነቲ أشنفاز زل حلقة سواء زنبر زل أخو مالتي جزئياتهم دقنا مهورات مبزلون فلت أزلون قال لنا بلوز حكراتيرا أو أغمت الله معي جزئياتهم كاو أمس يكاب تزب أمس يو ناتو تمرت كمهرو ناتو تمرت مهيرو دم ناتو سنة حساب أب تزب تغلي دامو جزء تمرتي برينسيبل كاو وسيلة أوكي أنا سيني من تازم هذا الله مهر الله كل من تازم مهر الله لو زي زمان كتقبل كل خاصي تتجبر زل خاصي إن من تعلم تجبر خمسة زل خاص كسبت على كم عاد زي حاجة زين تاني قبل بقى تمت ودي أنا كم زي وقريب لما زح حسب له قال كم من الحسب عليه مزحنا هم يعني حسب ما هرس على من لازم هذا له جع علامة من هريس كنت صار خلال له كبزول من سيات زياتهم بتعلم عن سنة سيات لنا عمال أوكي نسمع أكتر من قسم ساعته من ما خانوا يفوت يمه انتهي قبري يفوت يمه أكتر من قستي نخبر أملاخ قريت سام وصيام ብዙሕ ፈተና ገጥሞሚ ብዙሕ ወረደ ይባል ኣብ ህይወት ግድን ኣብ ዓለም ሰላም ዘለኻ ኣብ ህይወት ካብ ብዙሕ ነገር ክጋጥመካ እዚ በቃ ሩድ ነገራት ይማይ ሕጂ ትኸጋጥመካ ከሎሲ ከመይ ጌርካ ነቲ ዘጋጥመካ ትገጥሞ ግን ይዋና ነገር ማለት ኣበይናይ መሰረት ኮይንካ ኣበይናይ ያራኣያ ኮይንካ ነቲ ዘጋጥመካ ገጥንካ ትስዕሮ ሰተዋና ሕጂ ተመነስያት ደቂ ኣምላኽ ስለነበሩ ናምነት ካብ ዘጋጥሞ ፈተና ክንጠቅስ ኮይና ብልዕቲ ንጉስ ተቀሪብሎም ነይሩ ናምነት ዳንኤል له ببلعت نقص كيركس بلبس حلنا له على زافير ما نتي فلتي لمنتهي اقول له يفلتي تنقص العلاميه امشي زلو دانيال دمان العلاميه او زلو ثم نسيت من العلاميه او زلو حجي ابز عالم زلو نغرات كله نتقملو نخلينا تطقمنا نتي املاح ابي هوتنا زلو علامه من صبرا يخون زلو ማለት انت زي كوينو كل تقاب عالم تقبلوا نغرات كم زلو توستمو ناو تمرتنا بعلو قال لا يكون تمرتسي كبيدي يجنقكاينا من هدا ከተንሃሊካ ዲ ወላ ገለሃሊካ ከቤትካ ሓደ ከቤትካ ትወጻለኻ ካብ ገዛኻ ትወጻለኻ ከተጽምና ኣለካ ብዙሕ ነገር ክትገናጽል ኣለካ ገለ ማለት
جسي نوم راح أذكر نجار سايفنا علامو تردي كان من تايت جورهم ذا الحاجات تردي كاجن أو اشتغلنا حيل لكان كان مسألة كات فريق هيكون كانت نقاط كرة لها يقول حز حسينا نفسي سويت كم زي حرق مثلا المسكرة لنا بعض كم زو خونسي بقى قريبا يرجع المسكرة لنا يجي ولا زي أنا عايد صبغة قيمة ثانية من تاي كم زو خينا إلى سل ذا حسب هو أنا خدت عند تمكت نقول هذه بالله أبغى زي وأنت مع راي مسيد خر أي بالله إلى مسجز على نفسي أبتيجي زي تشحكم إلى ما أقدر بقى من خرج النقول أبغى زا سلمتي خلنا نقول على أقدر كم بقى تم هراي كنا خساجة بجلسكم أي نصور كون إذا ما تبلي أبغى جيسنا أنا قرأت أبغى كودي متصنعتين دي بخدمها أم دخرجيني تي علامة نمتى مهرا لقوي لسلزة حسب كسلزة نسأركوا زي رديني سلام حلي فيه أي طرف كون تصبحوا أم دخرجيني ودي حالتي بدعمي وزجرم كله تي استزاربكم تي علامة من تصار كل جزء نزار وينا علامات فلت على كان متأكد مهرا لك فلت على كا يبهار جن زناتكم غير الناس أي تردأنا يوم تي علامة قبل خاني كهن كين كات مرتخد كتصل كم لم علامة وندينا نبلو كل من فساون دي خم تقولوا جزء تبلونا مالتي تمرتخد كتصل لحسوا سبي لان كنسهم بقول بتي ترفكم كل أركبكم إخبار تجا بسحلكم أملاح مسكن آمين أبزياسي كنا قال مهاركتي حجزة ربع خمسة أبزوري خزل سوات أقدستي يعني أبزوري خزل له حوات أبي وتكا حيلي يعني تنازل كيف خلوا الجي خيل متابع خلوا فترة خلوا أو نتسجل يزلوا حوات ويلين عسكر الدان والحوش عجي خمسة فترة لأن ما ردان البمش يشرب الطعم يا برسي وتي نلات تردي وي حلفة مثل ذكر من الدرس معي يردعك ففتي يردعك أجهز لو دولا بلا كم زي حتى هتلمو صارتكم كم زحلفكم أنت يعني حج براكتيكال سبب تزي أبي هو تتكمل الويد ما زحلف هو نقدر كخلله كتعزق على لاي مالتي ولا تسفى هونو هاي نسوي ودي قد ما هذا خلاهم طيب ولا خمسي كلاتنا بتعمل قدستيم يذكر إني هاي نو صدق بايبلون نورمالي لحد زي كملني حوشة كل ما هجمر كله كله كمل نيرو ذكر النسي حج ولا برتعي يكون أتسلم من حركة كان نورمالي لون حرداتي أفكيش نقرأ زري كهالدي هينو نتزوج لك كنقرأ نساق الدين كأو مخاحش كان سلزلها تقبل كل خاسي كم كبي جرك يكون كان تحسبه كلي لي زخون الكمال يجي تقالات نسباته ومتصفى ساكن ده قداسي سلزة أبزر له حوات ولا أقول بلوتنا أقول قلت كلنا خلوا أساس تجوباي قدر مش نقبلين جنب إيش سياس تقول قلت كله بعد الحزام عليه فتنا هذا اللي نقاط عن تخاوي وله وعشان دي الله إني ما خدي هذا البريخة كريبلو تخام الخبر كوب وش مفتين زعب الفتوى في الزخنة نصيحة الفوانتي جيت ما بزريع زل حوات معاون سي تطبق عنده خير من أنواع تلفونات تعملها ما حدا من الله كان سيتي استقنا كمان نعم حكي أنا وين بزقات أمزيك مسكري فتو أبكال وتعنا نيرنا كنتي تفلتوا مالتي ونبكال وتعنا ونكن كير حاسبنا نيرنا تمرتي سلاح غير كل مستحنا مالتي تحبرات تيما أبزلو سبات مسانا ينجن نبزيك نكير وصينا مالتي بزقات أمزي زاربلو دسي لنا مالتي أجلس كل جزء زاربلو بدعم أقداسيو ناي منبارن زي منبارن ونسي تقولوا أنت اللي خاب بفلاي بسدت مالتي حراي نفتي كندي لما أنتي كن زاربلو حسيب زلهم كناتينا بعلت بيتكم سلام مالتي قبل بيا بزقات أما حدقة بويلشريات تنقصاص اسكي قرب زعوات زقات أما حدقة كمين يرو كمون بخمي عقات أميهم تلاليهم يعلو لنا ما قرب شعوخني قتلنا تتببرو ندقكم ديو نبعت بيتكم ديو تعذبت ناسي بزعبا بعت بيتكم كفلتوس تبوي زربا بزعبا خلنا هذا وكب على خزارة ديو بلس عند حشم ما لسي كم دي أبتي دخلنا أبتي حدقة قاد ما خلصي أو أخر زينا بركو وكم تيزقب بعد خاطر تلك 5 يورو 5 يورو تبل سيجر كم عادي السات إذا حلفته بعلى بزيادة بيوتات إذا حلفته بيزقب باقيات قلت تدخليها جينا قبل حالة مع التخت عند ما هتمثلنا زغنا قبل بيا تقول له سب اللي عندي ما بزحنا خلاتنا اللي عندي مشينا أبو ماكينة تقدم ثلاثة أو حدقة قاتي ما هي حواها ما سيتي قاتي موا شعو
كبيديو برقص عند حقوسي أنتي عند حقوق أنت عندها تسدها خلا كانت كان قصاصة كدني لمس يقولوا خبز أنت خبرسي عند حقوق بالله قال نفتح أكاد كذا محل مدخل محل حاسيو أموره هاي عزوز إنك قصاصة كانت كأيلدن لذي نسحب لبيا أنت حدا كان سؤال كتير ما هاي شو حكمنا الخبرتين هم دور زاكل بيتاني أنا ما هايتيو زابير بزي يردوم سبات قرب ترقفت أو قبل أوزح نقاط حديثها زي كل شيء حمشتن مثلاً تشعر حمشتني أقعد معهم زي راجل سافر لك أسبوع غيره وش يزعبوا مالك سندك أنا مسألة استلالوه تشحن حسرت شو منتنينا ترى لنا ما يتوقع حسرت خلاصي هنا ترى لنا ما يتي تستلالو كله ما تي ما قدرنا يملح ما قدرنا ديو أجي كله سي تي قعزو نابع زو قبر كو قعزو كلمة أنا أعطيك جبر عن حسابي كنت أشحن عسرت حمشتن ويا ستة بعد مودات أنا بيلي يزخون قد زفلت أسباب نيرون زعب خنا هاس اللي يعلن نمو جانتي أزنبري أبوشتم نبر حسات ومخن تقينس أنت بخاسي سمع إذا تسبكم يولو معي جاي فتاني معاني عاي فتاني رياضة يفلتني معي تسبق الزدليات أزنبري معي بالحسابات نيرو بابا قبل العماي أبكلتي زي 4 عامات 5 عامات أنا عملت كل خوف اللي ذاك عن طريق كدمية تاني رزق على الله سياسنا نيريلك أملاها أول عايز سلطنا نيرو يعبين نيرو مالتي هي أبجزانا أتنوركم معتي ودأشي زبالة اللبس عملاها زبالة بحسب كنا نتسارون سلي قلي أبدعي إنستغرام مثلاً تياكو 5 قلي لسي سلا يري إنما مسكي كمان ما يتقلي قلي لس في تخوينا 5 قلي لس تكون هذا سنقرن جواب أمريكا قدام إذا تسألني حسابات زياس حوك خونا لأني إلى وشت أي حسية معتي شعود تحسب وش إيش لتما على سي تسأل نسأل ساعة تسألي تنبرك كلمة أملاخ أبي كلام لخ زلوا كلام لخ أملاخ سيك مثلنا خلوا بغاليز مثلنا أبي ما تزونجيل معرف حدا مريم سي حسيتي تيار سنبرد أنيسا مصر آياس خجال زايد اللي محبو قرف هذا اللي ماي شعب حلم جنا ملاخ زابية تقولي أنت يلو الموسى لا تفرح له بس إنسان تزلاس كمان فاس كبسيو أجيتها من موسى لا تفرح تلقال أبغى أمريكا قاعد مالك موسى لا تفرح تعطسنا وين نسات متصنع قويت أزياسي أتيك جبرة قال لكم اللي يصلي تقاعد تقول سخاء وريج أوكي موسى لا تفرح هلا بلانك كاملتي يوم يتردي معك شعوري اللي تودي بس حفتها قال مرخب سنورم أسأل اللي الله وادي يبلان أسأل اللي إليه نحكي هذا الخليل وأنا ودي أنا بوشتي ودي سخالقن نسخ الله سلزخل سبسي حتى اللي إليه نحفتها حاتيتوا كلمة نحفتها محتاجه أنا نع هاي له صحيفة لا تقدمني تصحيفة لازم حسوك صحيفة حاول خنك أخي بلا حسيت أو أي فلت أي بلا سديا قليل أحجعه ولا سنتين قبل ستة الناس اللي فلت سلام دخل حمد خميت أنا قليل صحيفة لا بخني في مدرسة اللي تزايد عن نرفع زرواي انتهي لي أجعو مقدار غسي كمزي أبرك خي ولا بسدف كديو ما تأكد إننا نوع يكون بمركز تيخي ولا دايد باز متحدد له زي ويلشير زي كونس ويلشير زي كونس نورمال مش جمال له دخل مركزين دينا نقول مركزين مثلا مركز هو أنا آمنت أيتي مقدار خلدي تزل خلدي بس حياتي زي اللي نحط حياتي سيدنا خاهم زي ما صحيت فكرة بتجي أيتي فتنيا بتجي تخا مجمع يا قربا يا هذا اللي خا بزح هذا قديها ما يتوتي وتاسي بزح أنت هي وقت طويل كاب على غير تفوتو معي لا تحزنها حدا سوكم ده هاللي بقى كل نقاط 5 ساعات والحنت 5 زيك الحنت 5 زيك قد أكم يو زريعة كاملتي تجيب بخو مقاصد تحسي وصلت نبرت انت أبي فتني خزن عايك مثل حتى لا يعني سلسلة كيف مسوي حجي حاليا مستمر على هاي الرجال اللي تعلمت على أنا لست اللي أنا صيد فيديوهات سد الله مسافي فيديوهات كده شعوري لا نحاول نحافظ تزارب ليس زوركو تزاريبها
إذا سحر زل سبسي دلاخي إمه قديس كسي تقبل يا أخي قلت ولا لا انتي قال لا بزح تسمع سيقولت أنا ساعة ولا حفتاون كميلو فلت عليو كميل كم خنات قال لا تزاروا أنت نسو كم ديلو وديس لزلو ودي ويو راح نحط الله ودي سوينا من لو سيب الله هي لا بك أنت زي بالله خمزي بالله مسألة شو ما تبغى أنا قلت ردينا أخذ نوعي بس ما تودون على إذا ملكت ما يتوش استبعتي مني عم لغة تبغى أقول استبعتي مني نيري ولا الحوات ما فسر الحوات نيري سنة بهلا إسرائيل ودي بريز بهلا أشهر من جلو ما أخرت كأنه أخرت النبرة ما يدين على باش الناس ونكمل حساب زي يكون يكافئ نيري مثلا حوات إحراج شعو النساء تقريبا جميلة ما يصير رخبية سلسلة بلاد حتى استنزار جميلة طلع مع الدويلة أنا حافرني هذه كم دي نقرأت هم تتخيل تزاربوا أو دسك فبزح ناس بدنا براوشتا تزاروا لهم زي تخيل يعني نتنا تاخونتا تابتنا تاعتي نعملت كم زخ كنت خليخي زخ كنت خليخي كم زخ كنت خليخي لنتي ناتاخونتا تسي شابه أخاهم كتوصل زي تخيل أبتنا تاخونتا بمخان مسؤولة كلها وقال تغصان مسؤولة سلمتي تزارك تكون كنت تطيع كاب مزراب مسؤول كاب سمعت سيفبر مالك الكوتاس تكون هذا متعن فخصاص كلها تيسوا عليه مززارو قال اوبن خمس مساج معي ما كان كده والما شو تنشرو ايفلت اني زغلكي ازغن ازغ قبل كله حارس ردا نغار غنيرو سنتايو ابروغي معرف حمشته بس بالك زرا كله زعما فقرا املاخ سكن ديلو احنا قال حتى ان كلنا كريستوس اكون دانا ميتي مو املاخ ثنا عنا زلو تفقري بزير له اجي لك نعم مسبا كثر خيبه يفلتني مسلم تني لك زيتي يفلت اي ولا خمي تعابي خمي بهاجتا ورث مزرونه يفلطني ግን ናብኣ ወሲነ خير كلخ ካብታ ኣነ ዝኾነ ንላዕል ደሰኽትኩም ኮይና ኣነ ሞት كلخ ሓጥ كلخ ድኹም كلخ ኣምላኽ ዝፍቅር ዝኣፍቅረኒ ንድሕራቲ ናተይ መሰረት ፍቅሪ ካብ ኣምላኽ እንተራ ኮይኑ ዛዘብ ያ ዝኾነ ትኾንሲ ጽግም ባህሪ ይብሉ እዚያ ከም ዝትኮን ትኸልያ ኣነ ግን እዚያ ገብራ ይኽእል እየ ዝብል ከምዚ ኣምራው ስለ ነገራት ኣሎ نع بق خمتا زلت تاسك قبل أما خمتا زلن زفكرني عاد ما هم أفكر خلال إذا بق تتقصي نيرومي زلاون تعب تقع زي سي حيلين يا مالتي ما يتكلم يكون حد سبب زيت فوت أو قال مسؤول كود قال أنا شو وسينا ما يصير كم ذو القيام نقطع عسل هذا أعطيك جبرائي كي يقدمونه كذا زول حساوس لنا بلني بزي نبع ودي باكر ترغيبنا ساسب غيراو سكيراي ليلان حدن يرحاو خلي يبلو بزح سنه يصبق تكبر لاي ابس اللي بيخلا بزح تساغر حسبي مسؤول مسياتني سوزانا حافظه مسامسينا بس ان تقبلنا نزغني او اكرينا انا تكون هذا ابي مسيدا غلي فلت انا رياسه زي تبعي جي ابزي كورسو في لا فوقهم تكون شيء ايوه أزياء خمسة فكران كم زفتوان بين كل جزء كيره تزاري بيه ما تقدم أيو زيادة هجي ما خمسة فكر كوا نجري شو هجي تمزدرا قلة خصم خلوا شو بزح يعملون بزحنا بزح سيك ساكنوا مالتي وتحبرت سبسي لو ملاي كونن لو ملاي تانحن أي كونن هو لو ملاي كونن بقى ودي زغنا قاتكم ترى خوي نسي بقى خمسة عدلات كل سبب بيرز حسب جن كما يكون حدث انتي مجدكي سنجلنا زبهال زي حدث برؤس أبرئس انت الأخويني تخبي سنجلنا زبهال أكلاتمو أنا يخلي دوري خير على الخجيج خجي أخور كل قنتي رقنا يفلتني نيوتس ولا حنت وسنسير دايما جيتي وانا سنجلنا زبهال نيرس دام برناي أكلاتمو ولا حد سبكم مسبك نبر كله بتحساسو بيز نبر سبسين التحساسو بيز مسل لا أكلاتي يكون كل ناس بقط وقعت ملوك عاد كله جن التحساس بقى مسحقنا زي تبغى يكون تيجي مسوح حسب ما يجي مسبك نبر كله خازي بتحساس بقى خمسة نبر تحساس بقى يبغى رأس سرح دلخين رأس زعبد دلخينه نعخذ اللي كان خان السي جانا ولا شو نعخسي كم زيدو نسوا لحنت لا يكون عايسي سخنا عيخ نسخي يخلع تجلس درع البغخة في كل يوم روخة في كل يوم لكن عايز اللي نسي اللي بزغنا شعو تم نع وكم اللي اختار عسل جمركو ساون
እንዳመት መጽያ እሳሉ على ሳይመንት አይ ዘይ ጀሚርኩ ጎርፎ እንዳሉ ዝብል ተሐሰስባይ ነይሩ አስልቱ ተምስደኻ አሞሪና نحن خنخلو يلنا قليلهم ساجرهم خي خلي لحد ما عطي شعو مسي عركان لنا ومحارز بها حنساك لنا مالتي كيما لو ما خلنا قلنا بس درايك اخزار انت خص زبها لسي لو بيدو ولا مالتي انت خص زبها لسي تفضل اليوم هو يفضل قال خمسي قال قليل نوايتي زعبو مسفدتي تكون حرخ نبرو قال تبع عدي كم زخدو حفشاوسي تعدس بحنسب التعبي وقطعي تعدي يفوتوا يوم زعبو كنا ثلاثه تدرا كلاي مع تحسهم من قادو لها دقينا حيتي ماي انت هل دي حدثنا غير مالك كم دي لاسي حنت قالوا مالله الي بيليبيا كنصن كلا حدغاغاتي هو اجانا خا نسب زي خنا تخون ديلو ساسي كارغان كازر كمراد دي هيلي ما محر ودي هيجسي اذا نغير زين عي حد بيت حتى نزلها شو تزارب كم تانيرو حجي خا تفلا زل هاي هو مويل نجي قدم حجي ناتكا نيرا ماش مساع روتكم ولا مساع حسب نيركم تتخونوا نيركم امهم تزغات ما نيرو قدر توصل لك متدا قدر ببركو حجي جن بعله خايا خانت نغرات تاعتو زل عزيز حاسب كله دي حاسب بغيرك هاي دحنا بوز نغرات زي اتشغر حاسبلو ديال سلازخون كسي انا هذا نخبهم زلي ناي ولدي ناتكم الرقايو يبلوم مزودي لك انا كحاسب كقربسي زارب سلبسي زي هبني خيبنا ولدي غيرت قند بلا يبلون تزارب مسلتي قدبلو يتمسيد ولو شعيزني تي ود نساخات نبرو نسخه حاسبك وسينك تقول زلخ نغرات دما احنا سيدنا مريقنا دبكاي انتي راح نسخه تقول زلخ سي مولا حلفنا كم توستلون تي ود ما نسخه على خمس نبرو الزيره دي خات اتخون زلخ راح تصبركا مسمسخ زارم بري احنا نسخه زقاس تقبلكايو نقبلو صدق بعدين وزرتي غرغري مي صباطاوينا حسا يدلنيره زي هولكن املاح موغس ورنا كن ولدي ون صلي ويتابع كن ولدي ون لكن ما موغس هذني الى صلي ويتر ما يحفرن املاح طعم امني بزي نغرايزيت هو ولد متان كامنو يعونا تمزرا بيتهم كن كيدي لكلكو كن ريو كن امنو مسالو تبايلي كيدنا ابو شعونا وبيدويله مسمو عرخيه مالتي متان زياده تي كتامامو ناي بحقي خمس هون هو تامني خيد الله خمسي لابتم سدرا ممكن كان خلطون خيال نبه سبيان زل كان بدك خو ميغري ميدو يلو ترخيبو يلا مالتي حجي انا حسب كنت اي مسات لنا قالوا لحد زي مرعا قلقلو تشغاب على له بزحي تكفوني نعت اللي نساترح جينا خال كان اسرائيل كان مصاري بغمي يعني ثلاث تحسن برسي ترايناتي كوميني رماي دحن زود ديت قم دول يكون زي حقو سلازخونه بعدها غبرينا قلقلي مالتي حمي عبيت سدراين كاب حكي تعدي عبيت يمي بعد ما يقول يوم ولا بتلبونا عبي سدراين بولات كم زي عقل نقوم جاي لزي كونكوزي زقبهم كل زي مسكر لهم فترة قبل حسنا زلهم تعدي ما كنت مرعب على ما تدري حسابي أنا برن جن بفهم مرعب يوم بخلاو دخل زي كيدي رمز درات دارنا تيزنا برق إن هجتي وتاسي أملاحظي أبصرحو أي قادني إذا خا كنتك على محاضي يوحنس داربس كويتا نسو دي بديلو ولا سولو ديلهم حد بعور سول سو ايس كوينو حكمو نسو اي بدله ولا داي بدلو تي حتى اسي نايتنا يكون كبر عم بخو بجلسي ابي وتنا بزخنه تحلفن كل ناسي حتى كن حتى زغبانا نمتا يغاطم النغرات زي كونسي انتايو سب ابي وت بزح يحلفي بزح نغيدنا واي نمتا نغات يغاطمني خنا مار زي كونسي تكون حتى زغبانا حتى انتاي انسي ناملاح يفكروا دي يفكروا حاجه كم تفكروا رغصنيا انت اخوينكا كونتات بزي يقدس كندزي برتعي خندزي منص يمصا بزي يقدس كلام بخزي له ثم ناملاح زفكروا كم مخرج يصوعوا كلون سنايم كم زدقفوا بنفلتينا حاجه
نحن بزح زي أمارتينا نطبقنا هذا مكراتات ونحنس حنسات كون هدماي أنت لا هدينك بتمكر حليف كخطره زقبا كبرخد كاي رخب كاي أخات نبر مالك حركة وس هدينك الله صح نقول هذا مساكي كاو خنت تدبري خا نقدر هذا دخل حجي أنت أما حلو يخابط خالد تخون مسام نغسل لك حبت تدلدل الله سبسي بزي أم نقول حنت عمية بالبلد جزء كله خد لك خلوصي أنا خاوي زخنة كنت أول حاجة زمان زي ذكرني صرت ذكر الله الله شعور ولا تمر عقلك بس ويتابعجاتين صح حيلين صح تكوتين صح بكل نقراتين صح خلنا وركي تصدق ولا مرعى أنا أقول قص جنب بخماي نبرن نقول أنت ولا نرجع باجتين صح قلنا اللهم استجن تمزح حوات نيرم كم زي خو حبس العادة كده زي كم تنتم كده مزح بدك نيرم معي تنتم دخل كل ده السكن كده أرجع بعدين قلنا أنا الحمد لله وركنا مرعى ذلك عنده حمزة كوميديا ناي زعلان عن دوري حبس العادة سووا عليه نيرمهم قلنا لك نقول تاني أبز وخلنا نقول كل قلت أنا صغيرها كم يحلو لا أو يزوج نيرم مالتي زاوية ردينا كبزينا إننا نتمر عامسنا تيجر مكيتي وكان تاي نسون باير كمسو نسعة شو من سلزة أخذت بس اللي بيخلص يا زي قاتي محتمل أرجع خلص خلنا هذا ما زي قاتي ما هيجي ولدي بقى نعم قالنا بس نايوس كندي وهاي كندي يا وش أمسي بزح قاتي يروي معي قلنا الله سلنا يسكت خلنا نخلو سلنا كيرو نلاقي شنو أملاح صحسي بدعم يزجر مكة زربا أنا بقالات حجة خزارة وايك إني بحكي ولا آلات يرخبولني مالتي وتي حالفتي استجبر أنا جرجل مالتي جن مجمرتها تيزدلي الزنبرسب نعهم مسرخبكم تودي أبا تمي سخات تمي زها متعتكم كمالتي ببعض جزهم جل مالتي أملاح سيبك نباخون قبل أصل زلوسي بق يجر مكة صراحة مالتي حركة صدرهم كمالتي لومسي قال كستو كم زبالات قال كان صدر خاخت حتى كل هذه أبي عدو زيادة وليدان ده زيادة خمسين ده إلهم ندوكم زي تعرفوا معلوم مالتي ندوكم كاي بتخوينهم كاني تعرف سبات حلو صدر خموسي دقي فمهم كل شيء بقى سنة نجار كوينه بقى بدعم اللي جرب كمالتي ده غير مسكين تي جرب كناي أبي لباميو واحد ربع خمسة هند في الأجزاء من الخنجرات مزحوق واحد زرع يكون نقول جين لبنا لو جي تي نجارات نزار حاسيبو أو ريدو نجاراتيو خمسة بسمع الحساسات زرع برضو خمسة كان بس تجد كأجل لهم أي حساسين ورما يدي عديكا كمان كبايز يكون سبب بي بقدم سما عتت قداي قدم هم سمعتهم بس رخبت المشاعر ودين حنا لازم ولاد ناس زينا قلقلات مات ولاد زي ما ذكرت عادي ولا ما تكردوا وشو ولازم تكسي جيتي خسق خلص اللي نعمل ابعد ناسي نفوت صدر نيرو ولاد زين يبرو الله صاحب مالتي ندخص باس صدر له ناي بيغرام زخدو تنافن زكبرو بزح ناف ماي إنه ولاد يقولون ولاد قاعد زي كم زبلو أملاخ زهبك وهبت يمه أملاخ أنت لا زهبك ولاد زهبك خينو سخاص لدل خياتهم صوص سخاص لدل خيات ما تقول أي كلام مالتي جيتي أملاخ حدا كبرنايو لا كبرنايو زعبوا زحت على تقدين نبرة ولد منا أملاخينو إلاتي بقولت يعني قبل خمسة لون سي زاري بيم مالتي عاوزنا تمشيت أنا عندنا زلا سدرا رئيسي نقول يعني زاري بيم مالتي ده حتى لو ده يكون يلون زودي أملاخ راح يحلفوا صخات قصدي يكون جايلهم ولا علامة يكون انتهي نيرو شيء كده علامة أنت ولا تزنس قوة نيرهم ولا تزنس قوة تزعبي نيرهم تاي ونسب تسعروا لما بدك تختك كأنك تأمنا مالك ولا سب نأخذ على خصي سب ولا بزح أنت بلو نتي زبل وسكمي جا كن السقي عصفاز هنا فقر مديسكي نعوس يركس تأمني تقبل به وكمل تأمني جيت فقري وأبيع له كل زعوت فقري لأن ده سب زبالي ولا كان ده سخانة الزبل وخير سو على كان تخسروا زبل باكان تكون زبل باكان أستوي كابتن ترى كان زاوية دما أب مقصي وكمان جناوي وحنا زاوية زردا وسدرا خانو قومي جست أملاخ أيوه مقص هذا كله شيء لكن إذا حلف كله قيت أي حلفه أملاخ نسكنه سلمت سي ولا كحارة كان تزيق قاد ما نيرو مالتي
كما هم سبعيسي ندعي أمر خواتني اللي حسب مالتي ناي بحكي مالتي أنا كهاب سبي تفلي نجاس اللي زي ولا كهاب سبي نحط ما زدك كمان ما عندنا ذيك بزول زي بزعز وبيان زي لنا سبنا وشتو نبدأ خام أنت بس ما كهاب سبين إلى علي وركب أنت خامنا عليه لازم يصير أنتي أنتيو حدث الدخام زفت أنت راخينه نايسب دخام ريو كفرد نايسب دخام قال أنت كمل أكلني أجي نقول لك كيف قصور لهنا بعزي لسه زخونة تخونسي كابتا أنا زخونة نلعب سكت كون هاي تخليني أنا لك وقرا خلاص دكم خاخدك كمان نعرف دكم زخير كمان نلعلي إن شاء الله الحمق خون زخير هذي كمان النجازة سي كم غير ترى ياسي نبي حق ما يسك أنا سبعة يكون سلمتي لباميا ورجايا تاي تزارب تاي تتفدتها ولا نقال هي تقبل له أو إيش تحزم على دي مسك زي ما عبي خير بتاعم كونزرفاتيف يعني نقالات أيتوصل يعني حزب زكاة مذهب كا حدش نقدر تقبل يكون باقامة جن تستقبلوا تجنا وش تأتكس لا أبي ولا لا تسرح زمزم جيكم أن درجات بحرنا ولا ندرينا يسي بزح زي عن صاروا نقرأ تخون هاي كم يخافون زبلا في وقتها حنزا قلنا إحنا قلنا تخون بنجتي في أمريكا هاي حد كله تشوت راح نحرقه كله بربلة راح نحرقه كله هم زي شو كنت راح نحرقه إتنا قال كتسمع عروسات كلها معي هاي سويتي تهزأ ده العجوب يتنسلها مفرين تزعابيت برختها برجس كعلم الخمسة لنا معي أملاخ هذا النت تزعابيت برختها سويتها نسال ما عقل زتري له فقر يزقل صلوا بهرياتي كله زحان صلوا مدرخي أبيتي أنا أبغى أبديك زي يقول هاي يقول أبي سبسي حدركو حدر قبلتي مش كنت زنبرو حد المخانة حد بيت مسخلوسي زي حاجات تحت حد زي حاجات له كم يتدق أمر له هذا علامة خدك له علامة لا تابيتنا تحدرسي علامة انتهي حدرسي غير كلها لمن تا عامل خاب علامة بحدا زلو علامة انتهي حجي تعبس اللي علامة دلاكين خام بيركايو كنبر كلها نتزلو النار أخذ يكون تعبس النار راح ياخذ نبر ده ولا نعبز عشان تحسب كله لسه من الوقت إذا كنت خالية سبيتك إن إذا تكون على وعي لزقرت أنا إلى حسيب إزيا سلزي نظام سجل سبيتي دعوه لا إزيا كم سنة هنا إحنا بزح زي أبو مرنا بقى سبت سكنون تخونت يعني نبر كمينا نحسب لا تهم سقط الناس ناخذ بتحسب غيرها هجي تيجي تقول عزيز قد باكا نابنسي أو كلام الله ويتنا يسكسوسي قبل قصة زار كلن تايلو وأبوي فقط كانت خوي نسوي عزيز كذا يحلف له جي موت قبل نيرو سقاي مكره قبل نيرو سزمص نبرنا بيوتو قبل معاتي كل عالم حاتي أتابزان كتسكينكا أمسكال مكتموت إذا كله كتقدر سي كبيرين يا ماي بسبب تفك بهالك أقوي تزور خوي مكره العالم دي فلي ماي مجلس يقول جيني لو فقط كذا عم بالفقط هي حكي فقط أبغى قلنا تانيرو تسوى عن نسخ ستيوم عليك بوك حل بو أنت حليف كاي تزبل تسبح رجله أنا هنا واضح كيف سلزين دل أبي ودنا لتتصب نجار كاير خمنا عن نبر كم تصب نجار هري ما عن نبر قويتا تسوى فقط أبغى تسوى ستينيرو كروسوس ستينيرو تسوى كروسوس كسك أميرو كموت ميرو أما قابر كأت ميرو منياتو الشيطان كسعره اللو نبغى قابر كنسقه اللو معنا ما خد إحنا اللو حدش كلام كتكل اللو بيزي نجار زي حليفو كروسوس إنه يجي بفوق الماري خلنا ماي صلاته خلنا ناسي نقد قدنا يا مسكال لا تقرف خلص وأبوي زجور يفوتنا ما يقرأ كذا جور الله لا بس بزف غزت على فكرنا جاب هيوت ناس غلط أنا أزف غزت لزخنة أبي هيوت كاب بتحالف وزبله خلو بقى نسبق هاي خاطر كم رجتي الرأي أنا لنجار زلنا الرأي أنا ما كره زلنا الرأي أبي هيوت نحلف كلنا أنت لا تعي كوينو كل اللي برخدنا يزخون سجمنا جن بقى على هاي تراي أنا وحد كم سنة زخنة الرأي ناس كاب تزرع إذا حلف هيكونن الرأي خاب تزرع زي حلف من دراخين تزرع من الرأي خا سلزة أسرو لسه سوق ما يدخلني خا حلف بهذا يعني كمان هجتي الرأي خا كنو تزرع خلال له كلام لكن زي له رانك زي كل باولوسي موسى له تزير سلزة رأيس بإمنة صناعي ودو قال فرعون كيبهال إن بيل وسيح كبيت فرعون كابي عبيت فرعون بحاتي أو محقاسي مسز بقى أملاك وين ما كان قبل إزي مريتشوب موسى مالك تمسير انتهي توايلس نتزير سلسلة رأي هي زير أماني إجزابي أبيوتنا لما خدت تزير زيادة سكدس مالك بزي تي تحسس فانا بقول خلنا نسخ هذا أبيوتنا زي بدأت أيوتنا الحل إجزابي سنايم من الناس كله زي 5 سنة جي دخلوا على كذا له
ويتا مسانا أيو ويتا تصقو برختو أبزحلنا كلودو كلنا زدقفنا صور خبرنا خلو صورنا الهجو إن الراجفرلو تنقلهم تسعروا صور خبر كل نباي سلسلنا بعض نحن سي زغتا ما تيكون أنا بزعل ولا حق إذا زلوا حجي ولا بتني أنت تحط من خلق تمرت فسي بزح جزء حتى من الركاب متخلهم بسمي ذك خلاص يقدر هذا يخلص سفينتاي زيادة كخمي بزح زي عم زي عم نقدر بدلو صوتي مخدع عند ما يبزح له بزح حسب هكا تسوسي بس يعني تودي يا أخوي تسوس أبتزرع زي جبل نقرأ جيدها أوش نقنا رزين زخنة كبر زخنة تساقنا عم نخيبنا بقى مثلا بأمر خنقول زين خير بحسات خنقول زين خير ويداسي كم أدليلنا لما مالتي هجي نزل نقرأ زي يسلاسل ولا تتمدخل لهم يسلاسل ما حيل ترك حيلي كحيلنا بحيلنا ساقر كتخيل معي يتمسير ويدا أبيوتي كل سوس لزرداني لزمر حنيو زي حدا الله لكن اللي حتى شيء طبعا دي نسلام تي أول شيء تراكوف مبالات عايز يكون بزح حاجة زي ذا حاوها مالتي أبتجازي أنا بأكل سلاد فلطة مالتي تعذبتنا برهنه هون انت ياخو حاجة استقبل لا تي ناتاخو نوتات مشالو تاعت خل بعلا انت ياخو نصهم تقبل لا قرب تنكفى بلي نحلف فلطة ودا سيبلاني حق زربا بتعمل فات سلاد فلطة بعليك خل كل نجار تبليا مالتي همزي تي كاب كيد أدوات صبغ يسرح بس هذا ما صبغ يسرح تي فوت كاسو زي تخدم مخانا بوجه مخانا انت زي كانوا تي كاد لا تي مغبار ديو غزا تي ازغب بلغات مغبار يجلس كل ساعه تخدم يعني يا بزح وسني تي زدرتا ማለት ላይ ቀደም እንታዩ ቲ ገዛ ዝብድህ ነገር ነይረዩ እንደገና ደሓን ዝኾነ ገዛ ዝኾነ ንዓዝ ብጭ ማለት ቲና ቀንዲ ከባቢ ትደሊ ሓገዝ እንታዩ ኣብ ሽቓ ገለ ሓገዝ ትደልያ ምሕዜ ጂ ዝኾነ ወይ ማኪና ክትፀዓን ከላ ድዩ ኣብ ሽቓ ዝኾነ ክሽን ክደሊ ከላ ገለ ሕጂ ኣብ ቲ ሓገዝ ኣለዋ ትደልዮ ትፅበዮ ማለት እዩ تخلو نيرايا جن كمزي تنسي حرسي قلقنا تمسي زي حاجات مكيالات تقدر أو حاجز يحجز أنا وايد أسيستانت اللي عندي دي سم خارق خبز خلو أبتي قبل نقرأ جات أسوس نقرأ كنا أنزل كذا ما خلو وين شاف تسمع كلام يا كما كنا مراد دي كده سو يعني مش حجزا على خلو دما تبع على زودتنا معيتي عندها عيلات نيرا أطفال ما هكذا أجخن دلائل كان نسي إذا خلنا عاي أخلنا إلى نيرا مو جيتا أجخت به معيسي أجزاء زحزة سلنا علل بزح بيات بزح تلويتا سنبر خاطر لما نبرتي ونايم تمسير كتي حسنا أثر في الزخنة أتي ولا ون أبتي ما فسوي وت معباي قال زمان حكا زعبي كتر اللي يتفلم بين خلان حجزلان في اللي كم زي بكت جيتي تحسس بالعلو كله سبب تحسس بالي كله زلو عاوز هون تمسح حسابات دي وهون النزار والنقرات دي نفرارس مالتي كسنا بدات كسنا رسم ما نفعت سويت فانا يلا نفعت يا خالد بس ما يجي ندايم شي كم زي قال لك زاد لهم كله هو قال لي عاوز نقعد نذاكر ناسي ما خير خاص قال لك كم يقرم قال ما يجي جن تايو كل جزء نقول لك نحن مع توهبنا شيء هجي أبتحنت معتي توهبنا أنت بتي تلاقي رأسنا حلفة مالك هجي تعبيت كازول هيوت كاس لزخوه كم نتك خاصة تجبره كم دخل سب نور مارينا أحوالتي نتبدي جزريو كبير خوين يقولوا رأي خيري نعها جن هيوت كاس لتجبره كستيكون نعم نتكو دخلت أجر خلنا خلنا كو خلني سب زمار الحرام ما نعرف خوين حدث دخلت أقول نخرج خلو زمار له كوفس نزل سي بقى سي كان عو خمزي بحاجات كم تقول لك كذا يكون سي ولا حد هاي قررنا خلص بزحنا مرنا جيت تحسس بنا يوصلنا جرا جسدمتي بكم زي زول بخيتي حجز دروتي زت عن حجزه بعليك خلك تبل سبس لزخنه اللي على كله تحجزنا عايز حجز زولت سايكولوجيكالي منفساوي هنا تينا يسجل نجد حمي بيكون مالتي درا قلب على تزارت لها الحيش
وشي نعم لحسا حق ذروا بدعمي زقرم مخنياتو عبزي جيزي زي كلاتنا كون فلطة مالتيو سبعين سبيتين كلت يوم يدن اجرن هاليوم كلت يوم بأجرام يخدو كلت يوم زدلي ونجور بعلم دا جبرو خلو حدا رايك علوون ما عرفت ما عرف كله مدرباي كالي بتحدث نوري لنا ماتيو نروى تبع زينكم زي معنا سبات كبهم بزحكم مهارو يقولي لا تسفى جبر زين صرحوا فيديو نبرخات كخون تمرتي كخون إلى حسيبة أملاخ كم فعل يكون مالسيو آمين توانا نقدر نتاري نشتي كبزي هاسينا سي دعاء مزارو زربانتاي علامة زبلي حاب حدار سي نايسبع يكونن حدار نايم لخي زابير إيو حدار مسريتو وانا نحدا نسي جو بزح يوانا نعزز خاخران تاين سلمتي ذكرين نغنبع خلنا قد سي بزح يدق سي وابسئلي قال بزحنا نبدأ باقر كم اللي تنسى مالت شو يقول يعني تيل خذ بزح يجيك زول سب صباح نقول حدا عافية وكيل نبتقى الناس كذا لك كده هيك ميكابن قدن جاكنا وزحت شجرة ناس بس خنقرا مرعهم ومجينا مساعدة دير ساعة مالتي موداتو ما قدام مستودة كده يا بقى تعرفي لازم قاعد ترجع لا ما ميكابات ولا يجي ولا يبلاش يزعل شوية بس صدقت خلاص وشعب مثل خطر بلا شيء فهمتني معي جتي أدهو بناسي أبتي كان نجار خون كله أبتي علامة خون كله وأنا نجار علامة سلسلة خنا بهيوت علامة درا نتيجة الكام لمن تايت نبت فتح هجين تاجك نسخي أو حدا كنا بخل خسي نتنسخي خدنا بريز قبع كم بار كنا بري خدنا عزل لقي هجي لما سوي داوي تمشي داوي تكبر تأيور نسب زجبران بزي جبران عس كسولو زي كونس نسخي خد جبريز قبع أكيد نمجبر خدنا بريز قبع أكيد نعوق سرح خلقي نعوق سرح كتكلسي نتعلم رايك خلال له على زي رايك انت داخوينو نتسبي خاطر يزل هاي نستري انت هالي خدمه تسفه تقول صحه نحناسي ابتزير انبر ابتزر ايكون تسفه نقبلك صحفي انا اليوم تسال انا عبد لقاتون الله حساب سواس لازخنا ذكر فلما كل زي فلما حدا تقبل لها بزحنا وصل له مالتي انا حدا ركب زقبل عندي في الجروعه عمل درجه قريبه له خبل خل ما يتي لو عندي خينو كوفتيشن اسجعتن كم مرعو قلنا 4 عامات يغير زول مهناتو ناباي كابت طرفتلو شو سلازخونه اجو او بزع بقى دعو نغنا نصالو بارياو سو زخونه كده شو ግን قلام لحمر يمصان ابزرت تسامي ما تسفا يكون ስለዚህ ነትዝሂር እኽሪ እኽት አለካ ዝብል حساب ነው خيوصك ንዑ ክትረኸላችሁ ሓይሊ ተረክብ ክትጓዓዝ ሰማይ ፀገምና ብዙሕ ግዜ ኣብ ሓደራ ሽግር ዘሎ ዝፍትሕ ዝመጽእ እትንስኹም ስራይ ክትጋጨው ያው ሓንሳብ ሲ ንሱስ መወዳት ኣይኮነን ሰብ ግን ንሱ መወዳት ገይሩ ይሪዮ ማለት ሕጂነት ንዑ መወዳት ስትገብሩ ዘለኻ ብድሕሪ ዘሎ ወላ ሓንቲ ጉዕዞ ከም ዘይብልካ ክትሓስብ ንስኻ ሕጂ ኪነው ዝሓለፈ ኣራያ እንተ ዘይሃልካ ኮይኑ ኣብቲ ዘጋጥመካ ነገር ተዓፂኻ ድሕሪኻ ትመለስ ማለት እዩ ፀገም መብዛሕትኡ ግዜ ኣብ ሓዳር ንፍትሕ ገለ ዝመጽእ ዘሎ ከቢድ እዩ ማሲ ንሪኦ ዘለና ስለዝኾነ እዚ ከዓ ዘይምምሃርናይ ዕላማ ናይ ሓዳር ዘይምርዳእናይ ሰብ ክምሃር ኣለዎ ቀላምዳ ብዛዕባ ሓዳር እንታይ እዩ ዝብል ንምንታይ እዩ ዘለኹ ከምዚኩም ንዛብ ነርና ዝሓለፈ ግዜ ሲ ዝኾነ ክትገብር ከለኻ ኣነ ኣፍልጦ ክበካ ይትፀበይ ኣፍልጦ ምሃብ ፅቡቕ እዩ ምትባዕ ፅቡቕ እዩ እሱ ክገብሮ ዝግባእ ነገራት ማለት ከምኡ ምግባርካ ሲ ዝያዳ ክትብርትዕ ክትገብራ ዘለካ እምበሪ ዝጎለካ ነገራት የለ ማለት ግን እሳ ክትገብር ከላ ሲ ከምኡ ክትረክብ ኢላ ኣይኮትን ክትገብር ዘለዋ እሳ ክትገብር ከላ እትገብሮ ዘላ ክትገብሮ ስለ ዝግባኣ ንክትገብሮ ድማ ፃውዒታን ዕላማ ምህላዋን ስለ ዝኾነ ኣብቲ ሓዳራ እሱ ተረዲኣ ክትገብር ከላ ያ ዛሰብ እዚኣ ካይተሓላለፍ ክትገብር ትኽእል ስለዚ ኮይኑ ንዓይ ኣባይ ተስፋ ገይራ ንዓይ እናጠመተት ትገብር እንተደሃልያ ኣነ እትኽብሎ ዝግባኣኒ ካይበልኩም ዝሓለፍ ኩሽዑ ተስፋ ትቆርፅ እያ ተስፋ እንተዳ ቆሪፅካ ድማ ከይገደሰኒ እዚ ኣይርዳእና የብለኒ እናና ምባት ኸይድና ሕጂ ዝሃሲና ካ ንሱ እዩ ሕጂ ቅድሚ ኩሉ ሌሊ ኩሉ ኣእምሮና ክሕደስ ኣለዎ ኣእምሮና ሲ ኣረኣያና ክትብል ኣለዎ ኣብ ሓዳር ዘለካ ካልኣይ ገርመኪ ብዙሕ ግዜ ክዛረብ ከለኹ ኣብቲ ማህለይ ማለት እንታይ ዝብል ቃላም ንክመሲ እታ ፍትው ትገልፀ ከሎ ዕፁብቲ ዒላ ይኽይብላ ማለት ዕፁብቲ ንስልምቲ እኩም እየ ዝብላ ብዙሕ ግዜ ኣብኣ ዘሎ ፅቡቕ ነገር ኣነ ኣይጀመርክዎን ወላ ዞም ዓበይ ሰባት ገለ ኣብ ሓዳር ዝገበሩ ክዛረብ ከለኹ ሓንሳ ከም እየ ዝብሎ ኣብ ሰበይትካ ዘሎ ፅቡቕ ሲ ኣይጀመርካዮን ኣነ ኣብ ሰበይተይ ዘሎ ነገራት እቲ ኣብኡ ዘሎ ኣምላኽ ዝቐመጦ ዝበለፀ እቲ ሰናይ ነገር ኣይጀመርክዎን ዘለኹ እንተዘይጀሚርካዮ
جنا خطقعت خذلك خطأتي خذلك أمي جنا خطأت خد جمر كان خادمة جنا أوت زبالة خمسة ولا خطفت معي وركسي عبد يجي يكون زركن وركي عبد تحت مريت زركن ورك هتركب نعم تحت مريت خطأت قال لك معي نايتي سبت صبك كترخبو كتقمل عند الأخوين كا لو وش تسبت أتخذ قال لك معي كتقعد على لك معي كتقعد كل خادم كان بعلى خايكون بقويتها نتنقل كتقعد لك معي ترايخا أنتي قعزة خابتي بتي قعزة خاسي بقويتها خدت متغلقة لعبت مقاعد هيتحل اللي خا مقاعد هيتحل اللي خا حال زلك تخوني خا بتصب نقدر ما خطوط فيها ماي جيتي علامة سلزي ردنا لتي رخي كنتي سبب حزنا كم عليك كنتي سبب أبي هو ضمن حرف جوز عايز كنت حواوسو كنتي تصبق لنا حرف زقوب مزبرة قريب سلام من بعد حزنا وصات الله قريب دماتي وذاك أزنا جلازي لو كان كنس مفتح حاجة فتح القصات الله يتيو زلنك خش معي إذا سويت زلنك سويت ولا سويت زلنك سويت ولا تقعد دمهم يجي واقع خين خطر كنبل بزح كبر واقعات كبر نجاراتنا نفرس مالك زي كردعنا نبتي كل نجار خمس تراخينا قال جامي مهاري اللي نايو لو حدا لو علام حدا مهاري اللي ناقل تحسين يا لازم علامة أيوه يخل جزء أسرك الدراجي مزولنا عدول كنتايا أو حدا أبتاع على كلام ساعة راسي قال كان هناك كلنا أم تحكم شيء الحمد لله بحزام مالك أنت ما يتقون مالك كلام لخن محتاج لناسي أنت مالك من شيء نايف القري السي كابوك الحياة بك من شيء تي غلطات بكي كابوك الحياة بكي من شيء تخلو نعخذ جبرنا جراسي نص كابو مسألة زجبري مسألة تيجي زت بزي جري نعخذ تمتك قوة لا الله هجيك على زاوية ترى خينون ما كان نايت نايك تحرك عم يزخون بس خير غي مساعي كنا ورغل غي لنجرات بحال عنقل ولا تأمتيو تعلم ما جن حدي تعلم خمي جير كن قويت أبيوت بمجلس يزخون كنت أنا حدي كنا سويتنا جزار سات قال وانا جزار أصلا من قدرت حسب الرأي اللي عمايدي بس هذا ما هم أنا زيري وزجرم يا جزار ناسي أنا بقى عورون بكله سلمتي اسكبت ساكت أخيلو تلاتك هم درجاتك أبلا مالتي الجنس زي تستوعله زي خمسة عند درجاتك زي واحد فايبلني هذا بلا تتخون مالتي أملاخ زي نايب على خاص صبح شو خاص زلوا للصبوزي بقال أملاخ غير كلمة نعب خاتي كلها زعل زي نعب خاتي زي ولا ينو حلهم بر أتمنى لهم ده نعبنا كي كل الناس إذا أحد زي أبناء فترة خلينا خلنا في استقلام إذا بقى شيء مسيز بهالو أبغى شيء من سويت خمسة فورهم تقول سلام هلي ما واي باسيلوس بس هاتكم قال عسل زخمكم هذا حاجة قوي لو نمايت أجيك حسب خلوا خوتي شو كذا يبلا للجنة نحن سايبنا لكن نحن كنا عبدن كل ناسي أتي كل مسرتس قد بقى مسألة حزنا أنت دحلينا مالتك على أملاخ أنت دحين مسألتك أبو كنت مسرتون سرقت صدق صحفن دي أو تمسيتك سرقت صدق كلها كده عبدن كلها فقر خان نعبي تقولون نجارات كان نعبي خيد إيزولون بري أمنايت ما دخلنا بري كنا سبب أمنايت ما دخلنا بري بقول أمنايت ما تأثير كتنبل تدحلي لو بلاش تحكي عنه هناي أمنايت مالي لو ما عند حد مع تزغنت صبقت وصل لك كعبيل لك مالتي عابزي نجارات زي عبلعت نايت مال النبرة حدش تسقط خبي كله داوسك تخلي نعرف ما بنيش يمز داويتهم فوق تجاز طبعا كلهم أبرت يحصلوا تقول لك ما بمشي يصنع يخبر كي مسامي زوايك صبير فرض قص لك الشيء بس قاعد أعمل زهر أنا سلم تسكف وراهم قلت لا سبقتي نعهم كا بزح زي قلت الله عندي كم زي نبحكي مع شابي هو تيسي نعز بلا مايتي ناي تازع عبيت ممهري أبجزاي أبي هو مالتي تحتي منفس قدوسي سبيتها سد بمزرعة يكون زمهركا بهوت بحرف نقرات بنحف يمهركا مالتي ولا تعجزتي إنك تقبر أنا على تعجز تقبر تصورنا تقبر فقرة كري حيوانات تقبر كله تقبر سي سبيتي ممهرية ناي براتيكال ممهرية مالتي يتعزبها لسات ممهرية سبيتها بتعمل زي فكرة بونات كم زي كذا خصم معقل قلي أيكون كون بونا أبي وتيسي أبي سفرة أبي بتازلوا عزيز فتوى عزيز كرا سبيا كمتي كن كأكلنا كنا أسكلنا كتفكر هذا إخا نزلتي كن محل كلنا ده يجي مزبلا ونسي يفكرك كفكرك كده ما ملك أنا يفكر خنت أيو
كلامنا كم زلنا مالتي كل زي أتي أفتح حسبنا أبيه وتناسي ناعي كلامنا بزحي كلامنا نزار كله زل لهم ما ناعي سبز قبرني زيادة كعبز قبرني كارك زابيري قويتها بموتات كلنا حتى أن كلنا دخومات كلنا أزيس لزف كلنا عايسي كموت نبي وصل لزف هذا سبيتي كم توي وفي أبي في سنة لو سبورت مايتي بجاب مهان سبيتنا خنفكر أنا جيرنا لزلو كسب هوتين محلافون سنعك فكرة دلوية أتحتو قويتها ماي حنتس لسا نبرتكم كله سيدي قلب قولو سابر له نوانجي كروسوس زبك يخوني لنا له هجي زعابيت برختي سلازخون كبرتي سلازخون واقع بزعي واقع أنا قراي سخبرتي أخي فقرتي أخي صبغتي أخي لا صبغة خبرة قال خلنا تسرح خلنا تقبر أيكونن هوا أيكونن قال زابيري أملاق سي الدنك المستنقر نجيرو فتي رواي أسيا صبغت فترتها نعاز مسل ولا حد يلن دليس كركوين ورغي مولو حجز حجز الله مولو اللي بيز عارف الله يحلو كل نجارتي ملأت أب قلت يدخل الناس السبيتة وزحد نفعت حوات الله خنا أبدا أقول لي زحد نفعت هذه حوات لا نخنا أبناء سبيتي وثلاث نقاط كلامي ينسى بدين كروسوس تجدت عز ياخذ فترة يا هي كبرى واقع أريز فقري زقل الله بحزين يا تا حد زقل صاب أنت دنقلي خيز الخلود زي الزوم بدي تايو حتى مين لك نيرة نسبسي أوش تقطعت لك أتوش دلوقتي تروحوا سيزي جمركوا جينا أوش تحت هذا شو خلك زي خومي أنا سنة تا أبي محلي كوب يزرع معي I don't know ليه بزح نعناها هم يقولوا لنا سوينا يقولوا بعد أنا بدي قاعد أعمل تتزليو تعسي لكي قاعدين كاتو قبر لك هذا تتزليو حرستاي حرستاي سي عفون تدلي انت قبل عفون يزرع مش لا تدلي انت قبل عفي زرع أران تدلي تزرع كده على كمان نعم حق يا بزح زي راخيك تثبت أبي وقتنا تاي لحرف جلس كلاسي تثبت انت دحلي نعمل السخت تصبي يمشي أنا تريتي تصبي نعمله سياسك قال لي تصبي عندها تصبي خوازي جرات اللي تصبي أنت هذي تقول لك أنت تقدر تسفى تقولس تسفى مرة أنت رامتيو أيتك بتمك قرب تف مايتي فلالة ماشي كلا تيم سيمس مالتي تي منقصي زوكا زي قبل لي نعم بحث غي معي كومن ممتع عند حد قوم خلنا حبيز غير كم شعو مولو مرحق مفتحني مسمعي مفتح عند رحلة تابيت كم وتابع حاجة أبيوت كتفكر إن قلنا تقبل خلنا كنت كاو خايف يتصبغين خدقبري ويتان على فكرنا خلص كابانا قالنا قلت سلازي حقوسنا يكونن صبوق سلاز قبرنا لا يكونن نحنا دخمات نقلنا كم خلنا سي أفكرنا ما يفهمنا حجي كم نخلينا ما تبغى كم نخنكم تصعد علينا ما حجي أبتصبح زعبينك الناس أنت الآخرين بو نهتها نتناقي كنا نعود من مخان نخلنا سلازي كي تصبحها كجبر لك خاطر تصبحها كتجبر أنت أنا جزء أصلا وفيها لازم ترى دعونا كيلنا زهرة زغارات هذه مسخي نداوي تبص كثر ولا أملاخ يحجز كمان يجبر كلمة أبكار مسكرين سلام بزقات أمزي أزي إذنا هدأتها تعجزتا بدعمي إزجار من مالتي بخمية خمس بلزلخو كاب تي سب زجبر الكاسي انتهي إذا حسب حنساب تحممنا ابنت ولا خط زي تخيل مالتي حجي نخال سب كم زي أبا قبل لي كم زي أبا قبل لي كتب اللي بدعمي يخبيد مالتي بدعمي يخبيد كافتي زجبر الكاسي نسخة كتب اللي يخبد مالتي حجي نايسان كريو خلوه جن هدأتها تعجزتا بدعمي وزجر من حق ضربا أملاخ زي تقولوا أي هبة كان عندي بقى عند أي بدعمي أزجرم أملاخي يخل هذا أملاخي تي عندك يا صغيرة سامعك الحمد لله تزاربني كلاي كاسي نجار فوتو أنا زي فوتو برسق مية في تتصلح كم زي هذا بك جلون يمسوا على نجار تلقى ولا زغنا سبنا حدث كنت فوتو صها أنا كل جالسين انتهي تي لو ما فينا نسوي قبل مشي تي كان نجار فوتوس بالبنك كان فوتوس جالك زي حل مسوم ساعة مقدمة فوتو حاجة أولد كاهم عندنا كم هنا كل جرمة كمان شيء بزح أقول قلتي زلكم قال خبو يعني حدث إني حدا حلف نسبنا يو
قلعون على كالمعلتي طبيعنا خنقول لنا بزعبا نايدكم كم كل سبب صراحة لكم تمرتون حجي وديهم مالتي تمهر نيركم ناقول قلت بتكريستيان بأكل الله عرب سنبت إن إحنا نفضل كمان بأونلاين الله كمون استفعل لي تمرتي بساتلايت خيرني إرتان إثيوبيان فيديو تسرحيهم بأكل يخون بتلفون والكسباتون أقول قلت هو يخون مالتي كلها نحن نفضل نزو كل ما استركبوا فخمي يخون جزهم تتكملوا حق زربا كم زي تي أقول بسي هيوتنا سلسلة خناسي ينعمل فيديو تات مملا قلقلة وقال لك استرايلهم من عمل 4-5 فيديو حسب لي يبل وما نقولنا بنات تمرتي قلقلة متخيلهم كذا فتح له خوان جاري ملي قال لنا تي عايشي كم زي مهنات لنا بزح يمبري بوزح جزيسي علنا أي مالتي بزح جزيسي علنا أنا حكي كم زي سرعة تمرتي حدار قلقلة يردا كان دي الله اللي بزح نقرات قد أنتي أبتيجي كل هوت كاسي تا لما يوم كم ساعة نقنا زي سوري تي نقول كنا نبرن كلا ناس نقول تان نبر علينا عندنا نبزلنا ولا كخبيد انت خوانه بزح نقرا برقص كبيديو قالعونا مثل زيتو ولا نعاون على ولا زي استوعبكو دحر زي استوعبكو نقدر تيالو سي مشت او عرفت مستقص ولا نصاب مستقصت بس خاشع تسسع ويكسح بديو ويقول لك مدد دي معي تجي انت سويتها مشت حقك كانت تكسلك تفضل يعني سمعتي ما يصير ابدا ما بزح عندك نسيوز بليز نيا ده حاجه اوكي لذيذ نغاس كريكس خلص مساعدك سلمني لذي إذا كغرفة خلال أبتنا مشت دحني بزح حاجة جاي ما سنة وزحت زي زجبرو قاعد وكاد كذا ما بتمرد كلام سكولي زجبرو تنقف قبل كل خو وين سنة على وجه أنت هلا أنت هلا عدت رخيبة عمل أبي لو زي فيديو أروح أمشي فيديو مدل استمرت زملكتك أبتمرتي زمهارة زمرتي يكونوا بنتاي سلمتي ما جمع بحد أنت هلا خناي برايتي وتيل كان عندي ما هرجع لها حسي سوى مسخات ما هذا لا قالوا صارت نحمي قال مايتي سقفني ورا حساول نسيو هكذا وصل سلكاس ذاك صار حمشته سدشته اتمس خزن عدي ولا قال مايتي جيتهم قاعدوا خاب مصير مقبل له قلعها نوع الخبيدي او غزاسي زي زي مساب زي نردو انتايو اب غزاز له سراح زي يعني 100% سراحي ما تكبيديو قليل ساي يكون حجي لسو نسانه على سكيما تخت كيكلا تاقول بس كلها خاقول بس لازم خول زرا زقلله يخون لنا كن قال عمو زحد نكوس خليه هذا فيديو سكراي ويد ما حاجه تختص خلا زو ما كان سنه زي لا باركان صار ما بزوي حتى كنا قال صبح تعاطهم وقال الحزام قال ولا بزي هو كلكم بيني وانا يكون حق زربا تم سدرابيت دحوي بدنا اوزل بهم سدرايمه أو كذا عملت مستمر مساي استفلي أو حتى كذا عملت سلمتي حريسات يا أخي شعو وين رفعت الحذاء كذا ثاني رميني جس نعيش بزح دقفتسي أو زراعي سالو معي زرالو تم زرالو نعتمي لحميالو أو زراعي الخمس صفات قال لكم زنا قبل كوسي بخميس خيط تجزي سي أهلني بزح يزل تجزي سلزم ما خان خوان زي قبل هيدا كان كله خين نمبر لو هاني يسبقوا حكاية سلزخونا يكو حكاياتنا كلايكات تاعي زي جاكو راي نحسب عنده هذا حد سبنا فيسبوك ياتو وين ابتيتو مياتو ابو غنديك زي يحلف مالك حجي ابو ساعات ملو 9 ساعات ملو تقدر مثلا لها هذه كنت ساعات عند 4 فيديو خمس صغير وين ما وحن ساعات كنت فيديو خمس صغير خوينا ساعات كمان دقيقه تصدقوا معي جماعه او هايكم كذا اللي كان تقدر تي نايلت دي قندنا عايز طمن نبره صراحه نايلت صراحه كله خو ذكرني 150 معاطي كاي قالت كنت صحتها فيسبوك سيدنا نقول نسرك مالتي تشحن صراحه كنت تشحن كنت كم سدني مالتي نقول ساعات شدي الشمس كانت يسدوا ابي كنت صحني دايلت صراحه سلازمكم مالتي يجوم جالس كان هون رسيكا بقى ابوشتي 3 دقائق 4 دقائق صح حاجه تود معي سبن كم زني عمت ملو عدالي خاص تسد زلخا خوم غيري مسلني رماي كلمه صحافي نا غويتا تمت غويتا بقى ردان ولا حدث
እዚያ ገር ከተዛረብ ንስኻ እቲ ህዝቢ እንታይ ምስኪ ንሕና ኣብ ሂወትና ሲ እቲ ነገልግሎ ህዝቢ ሲ ናትና ኣይኮነን ናይ እግዚአብሔር እዩ ናይ ኣምላኽ እዩ ኩሉ ግዜ ተወክልትና بمول اللي بخاص أبو زابي تتسجع أبو زابي توكل أبو لبنا خايف تتسجع يصير مسرز كله أبو زابي توكل أبو لبنا خايف تتسجع هجي نعم لا توكلنا هنجبر كنا كل جزء زابي سناي بقولت نحنا كابنا حسبه زي كنا سي نحنا كابنا حسبه على بزع عزيز خجب الزكاة الأملاك أبي فيشن كزار كله قصبالوس كم يلو كابتن إحنا اللي نمرون إن حسبه بزع عزيز خجب الزكاة الأملاك نحنا كنا نقدر زابي بعلي بيوتنا نقدر أبيوتنا سنة يجمرون نسيو سنة يزقبل دمان نسيو هجيت هايوتنا ناتنا خمسة كونت ناتو خمسة كونت إذا هو زيادة ما نوعهم ترى أوفينا يعني ترى هيبنا يا زابي بيوتنا بزوج حاجة فريقين أنا يجمرنا أقول بس بحكي خنزارة تخيل لا أقول بس هو فنان أجمرنا مزلنا جاب فكرة لا ما دي متصدق جاب فكرة معي تي من أربعة تعذبتنا ناتكم فيديو خكاتات الوخر وصل الدولي أبي بيتان تيبه توحدو أبي تيبه دي أبتدي توحدو زي حبذا حتى زي أبو زي نامي ترازخ ساتلايت على عندي أبو زي أقدرتي سلزلي اتنا تلفزيون نجار أبو وشتي تداري نار خير من نيرو أبو سدري مات أبصر كنت فيديو قال سدري من حسب فيديو قالوا قبرينه أدنى مكان يوتون تلفزيون نبي ترياتيو أبو خا قالوا لا في زي اللو 27 سامينا فيديو ملي أو سدلنا قال معي هذا لا تنزل لحنا دبر يسوس كان أبا نبي دبر هيكونتن أو إنا تنزل لنا يجي كله أو خصوصنا ثلاثة أنا بزي تحتي خنقد فولو منا كريوه نتحرع زي مالتي درجة قريبنا هنا حنتي حتى تعرف هنك أنا متى أنا مودة حتى محتاج يجن كلنا هم نفلتو challenge جميرنا لنا بزي جزا لازم أنا ما جايش مالتي كان موجن كاب معرب تجرين استزانا بقوله هتانات بهم هاي تجا زقليو حاجة زيركم نيركم حتصير بيدولا أبزي هنقول فلا منا أنت عذبتنا بأبو قشي باسليوس أبونا كاونروي كبيت كريستيان دبر يسوس نستمع يهزاناتن عديتاتن إلهم 185 يبزحنا له خدمت عنا عملنا يسوس كريستوس يدقفلنا خدمت عنا أبو نواوي أبو نزوم دقفنا مداني علم يدقفلنا يسوس كريستوس يدقفلنا بابا عشي باسليوس أبونا كاب نروي كاب بيت كريستيان دبر يسوس نستمع يسأنا ديتاتي لهم زغورلنا 185 بدأتهم يتحقصوا دقفتنا يدقفلنا وسووا يعلنا خدمت عنا عملنا خدمت عنا يا خليلنا اسكو بزعبا زم هزانات قروب نقولنا أب كم يكون تاتلو بخم يهون كتحجزونا مريضكم تم هزانات حق زربا أن بأكل قات سويتي يروحون تي إذا نتنقل فلت قلت سايوتيو تنزل قبل فلت يكون حضرنا نسوس خوني فينانس لو تسدلو نسد ما يوم حضرة مالتي تجبر أملاح جين نتايو كلمي نس لا فيديو زي أبستداسي كلمة أو نحن حاجة زينا نيراندينا كبقى سكر لخو زي كم زي نبر ماشي منفس أو نت مالسي كم زي قال هيكونن مايس كم بأفكار تسبكو كم زي كتزارو زي كونسي زنبر هيواتي كرسنا مايس زنبر هيواتي أجي ويتا خايلو خابزة من عايشتو درازخو نقالكم سنع كم زقبركم لأخو ميلنا الله أما تسون يكذا كلون تأمية يبلعكمني تأمية أحسيكمني عريقي خلينكمني تأثير بتحكم وزت ندابله ويتا ترى أبتو وانجلك إزار الماي أجي أقوم رأي أنتي بس إني هي وزلوا من فساو نسي كنا نبركم كلام الله هي وزلوا من فساو النار جي كم يجرنا نقوله أجي تسد حسب كم دول يبغى يقتلوا خلاها نفتح عوام تحت سلزري ما حد سبق زرنا قصي في وطناتي تي في الليل خميت راوينسي بزح حساب أبي وط بزح وط أطلعه معي الحق سيز قبل يكون أبز عالم زخ أبي زلنا هي حاجة كنا نبرنا يبعلو زوجتك أنا قاتلو
بتحاول خاي مسأكا بتقول له خاولدي له خاقل إيجي سبت بزح وطتي معي حجي نبيوتنا رينا خنقبرها يخلينا حجي عاوزين أنا من إمتى بقصيد زمان حجي مزياسي ثلاث عامات زاري من الأمير أنا بس قال حوار مدحان بس كده حان كم زي نقول قدام كم نقول إن يتحسن مثلا واحد شو موداتو خوص النير يعني قويتا أكندي دايتا ومري مثلا حسر أكندي توم ظلمونسي أنا لما نخون اللوني أكن توم ظلمونو أبوت أم بمحاسي أنا لما نخون اللوني ما يتلماني تعام هذا اللي كاتخل كتوبيخ زي أبز عالم زو أبز لنا حاجة رول لما نخون كا يكالي ماي ما يساب تسخط جبرس توسخ يخون جي تصلي تا بلان جير هذيك زي سلسة شح إذا عاد كورونا كترح مدى بجير نير ين تصي أبي يفشل على سلسة دم كابتي نحنا نلمونون نحاسبون إنبزع عزيز خجبر زكالة أملاخ تصحيح له نعمل هجي كابتي نحنا نلمونون نحاسبون إنبزع عزيز خجبر أملاخ نسخة كم زيخة أنا زي لك الله يتترفقنا بخير إلى ذا كمان نص ألفه فلما السبت شوعة شح بزعدي توارينا مالتي اللهم أخباركم كلهم تمحوات له قلقلة تواريلو بقوم سيدنا أبتخلي تقري هذا فيديو تناخلي تقري هذا فيديو زيها أبتخلي تقري خلك أنا نعها أبحدش عمد كاب سنة مرة بزح زي أبحدش عمد كلام تناخنا تصعدوا مجبنا خنا تصاب قدم هذا قدم بزح حسابك بزح زوي ماشي أنا زحلها في نجاراتي بزح حسابك قدام مالتي بزح حد كاب ساعة زيها أميهم رغي أميهم أحكم لهم زحد وصوت الله بس ساعة أبدا لنا جزيكوا عريقهم كان زي بلوم صوت الله منبر زي بلوم أبغنا تدريب زحد وصوت الله نحن هذا أخي أبزي بقى بموق جزاء أبسطو نجات نبرنا وقرأ بريعنا استرفنا مالتي كول عنا ده اللي يجن كذب الله عسى أنا صوت الله هي نزيعتهم قاعد أبتبوتهم آتينا خن نذكرهم ممكن حاسبهم كن قبرنا نخلف نقبل بصراحة ندوق فن نخدم ما نتصل لهم سلزق بعنا زينا جازة خن قبل لنا يدتي حدثنا حدش عمتكم بدو أبسين أبزر يزلوا روجلان زلوا أبنروي فوتون كله حبشة سألكم عملا خبركم تي كابتن حسن إذا عليك سابس فش خالد غيرهم أكيد تسديدو تي سويتهم نزل خياطة فيديو زحات إنساناتكم بينهم أو كأنكم لو تقول الخدمة خبز بحوس كأي دمعي تجبري نعم الخبري زحوات كلهم زوفي ولا حبري معي حبرن كاب ما حبر وصي أم زلوا ما يتأكل الحوات أبزر يعني زل الحوات لا كلهم ما حبر الحين أي كنا معي زي أبي كنا هتلو بقطع مثلا أي راح أكون تسايوتي وزيادة سائل سفلت نعرف سزت إحنا تبدي እሺ በዚህ ገጠም ዚ ዛ ቻሌንጅ እንታይና ሀንገብራ አውሽት ሸውዓተ መዓልቲ ማለት እዩ ሰብስክራይብ ዝገበሩ ንሓደ ሰብስክራይብ 20 ብር ማለት እዩ ኣብዘን ሸውዓተ መዓልቲ ብሕሳብ 20 ብር ማለት እዩ ኣታው ክንገብርና ነዞም ህፃናት ብስንኩም ማለት እዩ ኣብ ሸውዓተ መዓልቲ ኣብ ሸውዓተ መዓልቲ نعمت حمشة 100 سبسكرايبر نحرا خينو 10,000 بري خونا له مالتي نحرا شح كوينو هاني 10,000 بري كومنا بالا ناي بحق مالتي داس ندابلنا نحب زمينا مالتي حساب زخنا يخونتي ገንዘብ مالتي قالنا ات مالتي تعذبتناون نزم ህፃናት እዚኦም ንኽሕገዙ ንኻልኦት ንኽሰምዑ ወዲዩ ንኻልኦት ሰብስክራይብ ንኽገብሩ ክትተሓባበርና በዚ ጋጣሚ እዚ محتناكم مالتي هراي باشي ناتكم هواس ناتكم طبو ነገር عليلك اي تجبني جزاوني اخلناني اما وداتا ግን انتعذبتنا اب حلال زلو ديوم تጨنيقوم ديوم كلهم بحافشا مالتي تبلوم تدرين دحراحلي ادلكمكم كنودل املا خبركم معهم درجتهم اللي انا هيدا بحافشا مالتي الله يخبركم أبي وسي كل جزء كنبر كلها ما كم نبر لنا كل جزء حتى خلنا سانديا نبر لنا كلاتنا كن نمتى نبر لنا لو إلى حتى سقط بعنا يوم بلغ ردين نون عند صاحبكم ما تدري له حتى زين وصلنا قينا علينا نمتى لنا مرسل الله ونادم بكت حساب عيتي اللخوم علينا تنبرز لنا نبراسي فريتنا جنا نبرز لنا إذا أنا حسب نجازنا خلنا مرمر تعمل قداسي እቲ ጽቡቕ ነገር ኣብ ደገ ኣይኮነን ብርኻት ኩልኩም ሰብና ዘለኹም ጽቡቕ ነገር ኣብ ደገ ይኮን ካን ትረኽቦ
ድሮ ትጽቡ ነገር ሳውሽ ሃትቆሚተልካ እግዚአብሔር ሲ ሂውና ይጸጋ ይዘለና ዘሎ ሰብ ኣብ ሓዳሩ እንትኾነ ካብ ሓዳር ወፂ ዝነብር ንሓዳሩ ናብ ዛዕባ በቃ ገንዘብ ኣምጽኡ ንሓዳሩ ካንጽ ዝሕሰብ ኣሎ ማለት እዩ ገንዘብ ጽቡቕ እዩ ኣቦቱ ማለት እዩ ነገር ግን ዝነጽ ሓዳር ዝነጽ ብደገ ከምጽ ነገር ኣይኮነን ኣብ ውሽጢ ብታምጽ ህንጻ እዩ ደቅና ካብ ብደገ ድምጻሎም ኣብ ውሽጢ ምሶም ኮይና ክነብርን ከለና ንዕኦም እቲ ዘልዮም ግዜ ክንህቦም ከለና እቲ ዝበለጸ ነስ ማለት እጂ ኩለና ሓፈሻ ካባይ ጀሚርካ ማለት እዩ ናብ ውሽጢ ንኽንኣቱ የድልየና ናብ ውሽጢኻ እቶ እንታይ ይብል ቃል ኣምላኽ ናብ ቤትካ እቶ ማዕፅኻ ዕጾ ኢልካ እግዚአብሔር እሞ ሜዳ ክወስደና ይደሊ ቲክቶክ ክወስደካ ይደሊ ብዙሕ ነገራት ማለት ሰብ ኣእምሮ ዝሕዘለውን ብዙሕ እዩ ጽቡቕ ዘለና እንዳመስለና ብዙሕ ነገራት ይግንዘፍሰልና ስለዚ ካብ ከምኡ መጣን ክናገፍ ንክእል ናብ ኣምላኽ ንምለስ ይግባአና እዩ ቃል እግዚአብሔር ክንንብብ ኣብ ፍቅሪ ጎይታ ክንስርት ኣዝዩ የድልየና እዩ ቤተክርስትያን ክንመጽእ የድልየና እዩ ብነት ከምዚ ዳበሳን ክመጽእ ከለና ሲ ሰብ ንጀነሪ ኣገልግሎት ንርኢ ገለግለ ማለት እዩ ከምኡ ሹ ተስፋ ንቆርጽ ኣብ ህይወት ናብቲ ቀንዲ ነገራት ክትሓልፍ ክትክእል ኣለካ ኣብ ማለይ ማለት ዝለፍትኩም ያድሎ በተማ ሓለውቲ ዘብዕኛታት ምስ ረኸበቶም ካብኦም ቁርብ ሕልፍ ኢላ ሓይታት ብዛዕፊቱ ሓቲታ ካብኦም ሕልፍ መስበለት ነቲ ትፈትዎ ረኺባቶ ሒዛቶ ማለት እዚ ናብ ክርስቶስ ክመጽእ ንጎይታ ክንፈልጦ ኣብ ዓለም ብዙሓት ምሁራትን ብዙሓት ፍላስፋታትን ነይሮምን ኣለውን እዮም ከም ክርስቶስ ግና ወላ ሓደ የለን ከም ክርስቶስ ወላ ሓደ የለን ንዑ ክወዳደር ዝኽእል ንዑ ክሕዝ ዝኽእል ወላ ሓደ የለን ስለዚ ኩላትና ክንፈልጦ ስቃል ኣምላኽ እንታይ እዩ ዝብል ኢልና ቃል እግዚአብሔር ክንምለስ ብጣዕሚ የገድሰና እዩ እሱ ፋውንዴሽን መሰረትና ስለ ዝኾነ ኩሉ ግዜ መሰረት ናይ ሓደ ገዛ ዘይጥዑ እንተዳ ኮይኑ ኣብ ህይወትካ ንዝሃነጽ ክንዝበጽሕካ ብጻሕ ከምቲ ጎይታ ዝበሎ ሰብ ንብዘላ ዓለም ረቢሑ ነፍሱ እንተጥፈስ እንታይ ዓብሰሉ ጽሑፍ እሞ ናብ እግዚአብሔር ክንጥምት ኣጆኹምካ ተስፋ ይተቆረጹ ብነት ኣብ ህይወትና ንሓልፉ ኩሉ ነገራት ንሱ መወዳእታ ማለት ኣይኮነን ዳዊት ክዛረብ ከሎ እንታይ ኢሉ እግዚአብሔር ክወግሕ ከሎስ ክረዳእና ኢሉ ኣሎ ሕጂ ከጋጥመና ከሎ ኣብ ህይወት ብዛዕባ ደቆም ሽግር ወለድ ብዙሓት እዮም ንፈልጦም ብዙሓት ኣለዉ ብዛዕባ ሓዳሮም ሽግር ብዙሓት ኣለዉ እቲ ነገራት ኩሉስ ይሓልፍ እዩ ሕጂ ጽቡቕ ሓሊፍካ መታን ዝበለጸ ነገር ክትረክብ እቲ ዘይሓልፍ ኣምላኽ ምጥማት የድልየካ ብርቱዕ ክትከውን ምስ ብርቱዕ ትጽጋዕ ኣለካ ብዙሕ ግዜ ኣብዚ ሃገር ፈላ ኣብዚ ዓለም ዝንሪኦ እተን ሃገራት ኣብ ኣሜሪካ ናዘለ ገዛ ዓብላ ዘላ ኣብዚ ዓለም ምስ ኣየ ምጽጋዕ ምሳ ትጽጋዕ ኩሉ ግዜ ዳርጋ ክሳይ ገብራ ኢና ማለት በዓል ስራይ እንተሪእና ማለት ብርቱዕ ክትከውን ኣብዚ ዓለም እዚ ንዓለም ስዒርካ ክትነብር ኣብ ዓለም ድማ እቲ ዝግባእካ ሰብ ኮይንካ ክትነብር ዕውት ኮይንካ ንኣምላኽ ክልካ ክትነብር እንተዳ ኮይንካስ ኣብቲ ብርቱዕ ኣምላኽ ምጽጋዕ ዓብ ምውካል የድልየና ስለዚ ቤተ ኣምላኽ ክንምለስ ይግባአና እዩ ናብ ጎይታ ክንጥምት ይግባአና እዩ ጎይታ ድማ ኣይሕፍርን እዩ እግዚአብሔር ይባረኩም እግዚአብሔር ምሳኹም ይኹን ነገራትኩም ኩሉ ሲሕለፎ ክብል ይደሊ እግዚአብሔር ይባረኩም في حياتك ብጣዕሚ ዝፈተኩም እዚ ዘፍቅረኩም ኩልኩም እግዚአብሔር ይኽብረለይ ንሕና እውን ኣዝና ንፈተኩም ብጣዕሚ ኢና ነመስግን ካብቲ ዘለኩም ግዜ ኣብ ዝመጺኹም ሓለፍኩም ህይወት ክትመህሩና ክትነግሩና ስለዝመጽኹም ኣዝና ነመስግነኩም تا ቻሌንጅ ኩላትና ከም ንፈልጣ 8000 ገረን ሰብስክራይበር ኣለዋ ኣብዚ ክን ገድፋይና ኩሉ ግዜ ከም ንገብሮ ማለት እዩ ካብኣ ተበጊስና ኢና ክንደይ ገይሮም ክንፈልጣ ማለት እዩ ክትግምቱ ግን ትኽእሉ ኢኹም ክንደይ ክገብሩ ይኽእሉ ኢልኩም ታስ ኣብዚ ሓለፈ ደሳላ ሓውና ዓዲብና ነርና 1000 ሰብስክራይበር ክገብሩ እዮም ኢሉ ዳርጋ 1400 ገለ ገይሮም ማለት እዩ ሰለስተ ሰባት ከዓ መጽሓፍቲ ክንሰልም ኢና ማለት እዩ ሕጂ ሃነ ዞም ህፃናት ዓደና زعليهم زلوا مالتي أمه هاي تقع نعم كن حجز قلعتنا لنا مالتي أجي كني سبسكرايبر يقابل لكم تحسبوا واي كم زغبل كقارب كشجرني راح قلنا عم كتابع أنتم سمعوا كتابعوا مالسي كندي يالله عدنا بنزي كلهم قالوا كندي يالله كنت قاعدين نركو بقى إن شاء الله نحمام سي حدا حماسة نحمام فلتايو زهيت عنا غنبر كلنا بزح نسعلو لنا عبتكون هذا مساعتنا قنتي سمع ذنا الناس ما ورينا ما يجي مت ما يكبيديو أميخا أكتبنا الخاطر طرح قبل كيد كبيديو عريق السب زي بالكاخذ كون قال ماشي كم زي تقولون زي كنا قالتي ما يجيس عبتهم كنأتمو زي نقرأ زي ما እግዚአብሔር በዚህ ዘምሳው ዘም ኮዶ መታንሲ ክታባኩ ደሊ እዛ ፊልም ዘላ ቻሌንጅ
كلهم سمع زلهم زي جبركم تخنكم معناتيو انت جبركم صبغي شي قرشي بعد شي حسابات خيكي ناي هو شحن 400 جرام شحيلو شحن 400 جرام هو السجي بزحت فلورات قرقله اللي خون يمي انا بزح ساي يكونكن جن املاخ كابتن هنا نحاسبون ان يقمتون بزع عزيزو خجبر كم سخد عامل نفدت يمايتي دزي كم تسواجنا احنا كاينا ما يسي لازم مسألة بزح نحجزهم كان كاينا عند حدا تخوني بزحات سبسكرايب كنا مش متي كسب شيء حلو متخيل እሺ طبعا حرأي تخاتاتلتي بانا ميديا نيلوم معنتي زنبرة مدب نزي مثل أبز متص بخالق مدب نسكالا قشا مصفنا سقف شعو تحنكني